إن شاء الله في درسنا النهاردة يا شباب في المحاضرة التانية في التفاضل هنبتدي نتعرف على أشكال الدوال. دالة الجيب بتاعتي اللي هي الساين، تمام كده اهوت. المقلوب بتاعها اللي هي القتا بيبقى شكله ازاي؟ بيبقى يعني المنحنى بتاع الجا عندي بالشكل دوت، والدالة المقلوبها يعني اللي هي القتا بتبقى جاية على ظهرها بالشكل دوت، يعني كأبسط توضيح وكده. لو جينا هنا مثلا يا جماعة نخفي بس كده مؤقتا ونيجي هنا، دي دالة الجتا بتاعتي. يعني لو جينا هنا بصينا هنلاقي تمام الساين بتبتدي من الصفر والدناها ماشيه وتكمل معايا الدورات بتاعتي، تمام كده اهوت. نيجي هنا اهوت، لا الجتا بتبتدي من على محور الصادات من الواحد، في شيفت في الزاويه نفسها، تمام، او الفيز انجل. طيب يا جماعه ديت الكوساين بتاعتي برضو لما تيجي تجيب المقلوب بتاعها الجتا هتلاقيه اللي هو القا بيبقى برضو جاي على ظهرها، تمام كده اهوت. والجتا زي ما وضحنا قبل كده انها داله زوجيه، الجا داله فرديه. القا يا شباب اللي هي معكوس الكوساين، قا معكوس الجتا، تمام، اللي هي قدامي دلوقتي ديت هتلاقيها داله زوجيه منعكسه على محور الصادات، زي ما كانت الجتا برضو منعكسه على محور الصادات. ده محور الصادات قدامي، عكس ديت يا جماعه الداله الفرديه بتكون انعكاس حول نقطه الاصل. حتى تيجي تشوف الداله المقلوب بتاعها هتلاقي برضو انعكاس حول، المهم ان هو مش انعكاس حول محور الصادات، انعكاس حوالين محور الصادات ده اللي بيديني الداله الزوجيه. غير كده يا اما داله فرديه يا اما داله غير فرديه ولا زوجيه. طيب يا شباب نيجي برضو للتاني نفس الوضع كده اهوت، اللي هي داله الظا عندي بيبقى رسمتها بالشكل دوت يا جماعه، وده مقلوبها اللي هي الزتا. يا جماعه الكلام ده يعني الحمد لله في الشرح قدام وضحنا المجال والمدى للزوايا ديت، واتكلمنا ازاي ان هو ممكن يجيب لك جزء من شكل داله حتى ما يعني هو معتمد على ان انت فاهم الدوال دي ودرستها قبل كده اهوت. لما يحصل ازاحه افقيه او ازاحه راسيه، تمام، وضحنا النقطه دي بسرعه، ما اديناش عليها امثله عشان احنا مش عايزين نعمق المواضيع زياده عن اللزوم، بس لما تقابلنا حاجه زي كده هنوضحها بشرح تام. طيب يا شباب اسيبكم مع باقي الشرح وكده اهوت، وتوفيق ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، على بركة الله نبدأ يا شباب بالمحاضرة الثانية بتاعتنا في التفاضل إن شاء الله. كنا في المحاضرة الأولانية راجعنا، وزي ما قلت لكم إن شاء الله هيكون المعاصر هو المرجع بتاعنا من الجلدة للجلدة، وابتدينا بالفعل، تمام، وراجعت معاكم الكلام ده كله بشرح بسيط على قد ما قدرت، ومعايا الجبرة دايما علشان أحاول أخليك تشوف الامور ماشيه ازاي، نفسي تشوف الرياضه بعينك قبل ما تفهمها كمان. طيب يا شباب وكلمنا على الدوال المثلثيه للمجموع وفرق قياس زاويتين وضعف قياس الزاويه، وعرفنا ان ضعف قياس الزاويه بيجي بفرضيه ان ا بتساوي ب، تمام، والكلام ده كله، واستخدمنا قوانين النهايات دي كلها ورجعنا وترك الكلام دوت. في الوحده الثالثه هنبتدي نستخدمه باسلوب مفصل، هنبتدي نعرف اتصال الداله ومشتقه يمنى بتساوي مشتقه يسرى والكلام ده كله بتفاصيل ممله، تمام. بس خدت من هنا اللي هو القانون العام، القانون الاصلي يا جماعه اللي بجيب بيه اي مشتقه عندي، تمام كده اهوت. طيب يعني حاجه زي كده اهوت بستخدم القانون ده في اي حاجه، بس انا بمشي بعد كده بقواعد يا جماعه. يعني هو ده بيبقى مرجعك لو عايز تستنتج المشتقه بتاعت اي داله، تمام، ولو عايز تجيب المشتقه الثانيه بتحط المشتقه الاولانيه في القانون دوت وتجيب بيها المشتقه الثانيه وهكذا. طيب يا جماعه قبل ما نخش على قواعد الاشتقاق بتاعتنا وكده اهوت اللي هي الدوال المثلثيه، يعني لازم يكون عندنا نبذه، تمام، عن المجال والمدى والتعرف على شكل الداله والحاجات دي كلها. تعالوا يا شباب هنا نبتدي مع بعض. دي داله الساين بتاعتي زي ما حضرتك شايف كده، هي داله دوريه، تمام، داله دوريه متكرره معايا، مفيش اي عائق بالنسبه لها، يعني عماله تتكرر معاك اهوت بشكل دوري زي ما انت شايف. وده المقلوب بتاعها، ناخد عنه فكره برده مفيش مشكله، ونقفل هنا اهوت بس كده، نطفي الدنيا شويه كده. ده المقلوب بتاعي، نشغلها تاني. بص يا شباب زي ما انتم شايفين ادي داله الجاب بتاعتي والمقلوب بتاعها بيبقى، يعني خلي الشكل ده في دماغك وهنرجع له بالتفصيل التاني. طيب ده كان بخصوص الجا اللي هي الداله بتاعتنا. نخش بعد كده تعالوا على الكوساين اللي هي الجتا، تمام كده يا شباب، نفس الوضع، تمام. الجتا يا شباب خدوا بالكم ان الجا بتاعتي كانت بتبتدي من الصفر، نقفل بس ديت عشان تمام. الداله بتاعتي بتبتدي من الصفر والدوره بتاعتي كامله عن 360 بتنتهي عند الصفر برضو. هناخد بالنا بس من اصفار الداله فين، بس بعد ما نتكلم عن المجال والمدى بنقطه مبسطه. هنا دي داله الجتا يا جماعه معمول لها شيفت كده اهوت ب 90 درجه، بحيث ان جتا الصفر بيكون بواحد، يعني تمام، ما بتبتديش من نقطه الصفر زي الجا. وده مقلوبها
تمام، قريب جدا من شكل المقلوب الثاني بتاع الجا. ده مقلوب الجاتا اللي هي القايه يا شباب. تمام، يعني هشغلها لكم هنا بقى عشان تشوفوا المقلوبين مع بعض، مفيش مشكله. الفكره كلها يا شباب ان مقلوب الجا هنا اهوت اللي هي القاتا بتاعتي بيبتدي من 0 ل 180. عند الصفر بيقول لي ما لا نهايه، وعند ال 180 بتقول لي ما لا نهايه، وعند ال 180 هنا اهو بتقول لي ناقص ما لا نهايه، وعند ال 360 بتقول لي ناقص ما لا نهايه. خلاص، يعني هي عند ال 180 انا ما اعرفش قيمتها بكام يا شباب. تمام، هنوضح الكلام ده برضو جه ازاي. طيب تعالوا هنا يا شباب. في الاول خالص يا جماعه لما كنت احب ابتدي معاكم بالمجال والمدى، دي حاجه انتوا درستوها بس انا هديكم عنها نبذه سريعه. المجال يا جماعه انا بجيبه من على محور السينات، بحيث اعرف ايه القيم اللي اقدر استخدمها في السينات وايه القيم المحرج عليا. يعني انت في الاول قبل كده ما كنت عندك داله كسريه كنت بتقول داله كسريه ده البسط بتاعي مثلا وده المقام، كنت بتقول والله المجال عندي ح ناقص اصفار المقام. خلاص كده، بس خلينا اتكلم معاك جرافيك دلوقتي. لو انا عندي حاجه بالشكل ده يا جماعه، انا بقول لك المجال بجيبه من على محور السينات والمدى من على محور الصادات. يعني ايه؟ يعني انا لو عندي الداله دي يا جماعه هو محددها لي بالشكل ده، خط مثلا او كيرف او منحنى ايا مكان بين نقطتين. ادي النقطه الاولانيه يا جماعه وادي النقطه الثانيه. والله عشان اجيب المجال بتاعي هنزل على محور السينات بعمود، تمام، وليكن ده العمود بتاعي اللي هنزل بيه كده، وادي النقطه الثانيه هنزل بيها بعمود كده، هلاقي نفسي نزلت عند الواحد والاربعه. تمام، ادي الواحد وادي الاربعه، بس النقطه بتاعتي كانت مفتوحه هنا عند الواحد، هخليها مفتوحه هنا، ومقفوله عند الاربعه هقفلها هنا. هيبقى ده اسمه المجال بتاعي لان جبته من على محور السينات يا جماعه. خلاص، ده انا بكلمك بالرسم. طيب تعالوا هنا كده، لو نزلت بعمود هنا اهو كده اهو، ونزلت بعمود ثاني هنا اهو كده اهو، خلاص هتلاقي نفسك انحصرت في فتره معينه على محور الصادات، هتجيب منها المدى. يبقى ده المدى بتاعي يا جماعه بين الواحد والخمسه. تمام، والواحد هنا كانت النقطه اصلا مفتوحه فهتفتحها هنا برضو. تمام، وهنا مقفوله، الخمسه هنا مقفوله. تمام كده اهو، فهتقفلها هنا. يبقى ده المدى بتاعك وجبناه من على محور الصادات، وهنا جبناه من على محور السينات. فهمنا النقطه دي يا شباب؟ طيب في حاجه ثانيه زي كده اهوت، والله تعالى نفترض النقطه ديت مثلا كانت بناقص وليكن 3 وديت مثلا بناقص 7. والله انا عشان اجيب المجال هنا يا شباب، المجال بجيبه من على محور السينات والمدى من على محور الصادات. خلاص، وعندي النقطتين بتوعهم مقفولين يا جماعه، النقطتين مقفولين زي ما انت شايف كده. كنت هنزل بعمود كده اهو بالنقطه ديت، وهنزل بعمود تاني تمام بالنقطه دي. تمام، هلاقي ان انا جت هنا اهوت على محور السينات في الفتره ناقص 3. الصح بقى ان احنا نقول ناقص 7 لان احنا بنبتدي من يعني ايه اللي خلانا حاطين هنا ناقص 7؟ دي هتبقى 7 طبعا. خلاص يا شباب، احنا بالفعل كده هنبتدي من ناقص 3 ل 7، دي الفتره بتاعتي ناقص 3 و7. طبعا بنبتدي بالقيمه الاقل، والناقص 3 هنا مقفوله والسبعه هنا مقفوله، وانا كده جبت المجال لان جبته من على محور السينات. طب لما احب اجيب الكلام ده من على محور الصادات، والله بكل بساطه هتنزل من النقطه دي بعمود كده اهوت على محور الصادات، وهتنزل بالنقطه دي على محور الصادات. تلاقي نفسك حصرت لي الفتره دي اللي هي من ناقص 2 ل 6. تمام، ومن الصغير للكبير، والفترات بتاعتك كانت مقفوله، النقط بتاعتك هنا كانت مقفوله. تمام، فالفتره بتاعتك برضو هتبقى مقفوله من ناقص 2 ل 6. ده من على الرسم يا جماعه الكلام ده كله. طب انا حاجه زي كده يا شباب لما احب اجيب المجال والمدى، لما هجيب المجال قلنا بنجيبه من على محور السينات. تعالى لي يا سيدي، اول نقطه عندك اهي تنزل لي هنا كده اهو، وليكن ديت مثلا كانت ناقص 4. تمام، وهاجي انزل من هنا بقى بالنقطه دي. ينفع يا جماعه؟ لا ما ينفعش. ليه؟ لان ده سهم، المره دي عامل لك سهم، يعني حاجه ممتده لما لا نهايه. ما تجيش تقول هاخد النقطه هنا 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 هنا، لا ده ماشي معاك لما لا نهايه. يعني المجال بتاعي لما اجي اجيبه يا جماعه ناقص 4 لما لا نهايه، دايما السين معاك ممتده. خلاص كده اهوت، يبقى من ناقص 4 لما لا نهايه. طبعا الما النهايه بتبقى مفتوحه، والناقص 4 بتاعتي كانت مقفوله. لا كنت انا عاملها هنا دايره مفتوحه، خلاص يبقى هنا هتبقى مفتوحه. طب لما احب اجيب المدى يا شباب، تمام كده اهوت، بجيب المدى من على محور الصادات زي ما احنا عارفين. تعالى انزل لي بالنقطه دي هنا اهو. تمام، وعندك نقطه اهي، ده انت قاطع هنا اهوت، دي اقل نقطه عندك. تمام، طيب هل اقدر دلوقتي اقول مثلا وليكن النقطه دي كانت معايا 3؟ انا مش عايز اكون بلخبطك، يعني انا بحط لك حاجات خداعيه هنا اهوت، بس خلي النقطه دي مثلا 3 وديت ناقص 5. ماشي يا شباب، هل هنا المدى بتاعي يبقى من 3 لناقص 5؟ لا، خد بالك هنا الكيرف بتاعك ده ممتد لما لا نهايه، لما لا نهايه. يعني انت لو قلت لي خلاص هاخد النقطه دي واعمل عليها اسقاط هنا اهو، لا يا سيدي النقطه دي ممتده ممتده ممتده. يعني انت فعليا المحور الصاد بتاعك بدايته هتكون منين بقى يا شباب؟ الاسقاط بتاعي ابتدى من النقطه دي اللي هي ناقص 5. تمام، وممتد معاك لما لا نهايه، لما لا نهايه.
خلاص يا شباب، يبقى المدى بتاعي هيبتدي هنا من ناقص 5 لما لا نهايه. طب دي كانت حاجه سريعه كده يا شباب. تعالوا بقى للداله بتاعتنا اللي هي الجا. الداله بتاعتي يا شباب هنا هو داله دوريه متكرره على محور السينات. انا ما فيش اي حرج عليا ان استخدم اي نقطه سواء بتقدير دائري او ستيني على محور السينات اللي هو الزوايا، اي زاويه اقدر استخدمها. فالمدى هنا يا شباب المجال معلش على محور السينات، وافضل اكررها عشان ما نتلخبطش. المجال اللي انا بجيبه من محور السينات من ناقص ما لا نهايه لما لا نهايه. تمام؟ طبعا الفترات دي بتكون مفتوحه، ناقص ما لا نهايه او ما لا نهايه. طب المدى يا شباب، المدى بتاعي اللي داله الجا، والله اقصى قيمه هنا اهوت عندي كانت هتبقى الواحد دايما، وهنا ناقص 1. خلاص كده يا شباب، يبقى المدى بتاعي دايما ناقص 1 ل1. وطبعا الفتره بتاعتي مقفوله. خلاص كده يا جماعه زي ما احنا شايفين هنا على داله الجا. طيب بالمره كده ناخد حاجه برضو ظريفه تانية وهتنفعنا. انا عايز اصفار الجا. الجا امتى بتساوي 0 يا شباب؟ عندي الصفر لما سيتا بتاعتي بتساوي 0. تمام؟ لما سيتا بتساوي 180، لما سيتا بتساوي 360، لما سيتا بتساوي 540 720 وهكذا. زي ما انت شايف كده على الرسمه يا باشمهندس، 180 360 540 720 متكرره معايا. طبعا طب ديت صفر وديت خليها ب2 باي. تمام؟ خليها قدامنا بالتقدير الستيني والراديان اللي هو الدائري. طبعا 180 هي باي يا شباب، ال 360 اللي هي 2 باي، 540 اللي هي 3 باي، 720 ديت اللي هي هتبقى 4 4 باي. مظبوط. خلاص. طيب انا الكلام ده هيفيدني في ايه؟ معلش نصبر مع بعض دقيقه واحده عشان لما اجي اجيب لك المجال والمدى بتوع القاء والقطع نبقى احنا فاهمين احنا بنعمل ايه. خلاص كده يا جماعه. طيب احنا جبنا هنا المجال والمدى اللي داله الجا وجبنا اصفار الجا. جميل. طب تعالوا هنا اهوت للجتا، ديت داله الجتا يا جماعه. تمام؟ زي ما حضرتك ملاحظ برضو ان اقصى قيمه كانت عند ال1 واقل قيمه كانت عند ناقص 1. طيب نتكلم عن المجال الاول. الداله بتاعتي داله الجا يا شباب داله دوريه متكرره، يعني ممتده معاك لما لا نهايه. خلاص؟ اقدر اخد اي قيمه دلوقتي اقدر احطها في الداله بتاعتي على محور السينات. المجال بتاعي هنا يا شباب معنى اصح من ناقص ما لا نهايه لما لا نهايه. خلاص كده اي قيمه اقدر اخدها من محور السينات، مفيش اي مشاكل معايا. والمدى بتاعي يا شباب اقصى قيمه عندي كانت ب1 واقل قيمه ناقص 1، يبقى من ناقص 1 ل1. طبعا الفترات ديت مقفوله. في المدى يا شباب ناقص 1 وال1 موجودين معايا، لكن في المجال انا ما اقدرش احدد الناقص ما النهايه قيمتها بكام والما النهايه، فبتبقى فترات مفتوحه. تمام؟ والمدى يا شباب احنا بنجيبه من محور الصادات والمجال جبناه من محور السينات زي ما قلنا. تعالوا ناخد اصفار الداله بالمره معايا. اصفارها هنا اهوت يا شباب بتساوي 0 عند 90، بتساوي 0 عند 290، 90 270 ديت 450 وهكذا. طيب يعني اصفار الجتا عند سيتا بتساوي كام يا شباب؟ 90 270 450. طب ال 90 ديت بالتقدير الدائري اللي هي باي على 2، 270 اللي هي 3 على 2 باي. ماشي كده يا شباب؟ 450 اللي هي 5 على 2 باي. طيب معلش بالمره كده انا عايز اجيب عامل مشترك بين الزوايا دي يا جماعه، عامل مشترك اصغر. انا عندي زوايا 180 360 540 تمام، وعندي زوايا ثانيه 90 270 450. العامل المشترك للزاويه الصغرى اللي هي 90 يا شباب، اللي هي باي على 2. خلاص كلام جميل لحد دلوقتي. عايزك بس تعرف حاجه تانية كده بسرعه واحنا مع بعض، ان العدد الزوجي اقدر اديله الرمز دوت، القيمه دي 2 نون. اي عدد يا شباب لو عوضت بالنون مثلا ب1 ب2 ب3 ب4 دايما هيديك عدد زوجي. 2 في 1 ب2، 2 في 2 ب4، 2 في 3 ب6، دايما ناتج عدد زوجي. طب والعدد الفردي بيساوي 2 نون زائد 1. على فكره الكلام ده هيفيدنا برضو في التباديل والتوفيق. يعني تمام، يبقى انت عندك المفهوم دوت ان العدد زوجي 2 نون وعدد فردي 2 نون زائد 1. طيب برضو كلام ظريف لحد دلوقتي. انا هستفاد بيه ايه؟
هنستفاد بيه. تعالوا بقى يا شباب، معلش هقفل ثانيه واخد برنت سكرين بس للقا والقطا والحاجات دي عشان ابتدي اجيب لك المجال والمدى ليهم والظا والظاطه بالمره، وتبقى فهمت الموضوع باسلوب سلس جدا بدون اي تعقيدات. يا شباب بسرعه كده قبل ما ابتدي اكمل في الجزئيه دي، عايز اخدك لنقطه معينه. عايزك تبقى عارف ان اي حاجه بقسمها على الصفر بتديني ما لا نهايه، بمعنى اصح بتقول لي ما لا نهايه. خلاص يا جماعه، اي حاجه بقسمها على الصفر بتقول لي ما لا نهايه، لان ببتدي اقرب للصفر، والصفر قيمه متناهيه في الصغر، تمام؟ فبتديني ما لا نهايه. ولما اجي اقسم اي حاجه هوزعها على ما لا نهايه. يعني انا لو هوزع مثلا 5 جنيه على مليون واحد، كل واحد ياخد قد ايه؟ مليم؟ صفر تقريبا، صفر، اكنه مش هياخد حاجه. فده معناها يعني اي حاجه على ما النهايه بتديني صفر، اي حاجه على الصفر بتديني ما النهايه. لازم المفهومين دول يبقوا ثابتين عندك في بدايتنا مع التفاضل. تاني حاجه يا شباب، انا حاجه قلتها لكم، ان الجاتا سيتا ومقلوبها اللي هي ق داله زوجيه، هي دي الداله الوحيده الزوجيه عندي طبعا، والمقلوب بتاعها اللي هم الدالتين دول دوال زوجيه في الدوال المثلثيه، والاربع دوال التانيين دوال فرديه. وعرفنا الداله الزوجيه خصائصها ايه والفرديه خصائصها ايه بسرعه، ان دي بتبلع الاشاره، تمام؟ مش عايز اراجع. طيب جاتا ناقص سيتا يعني بتبلع الاشاره، تبلع بمعنى انها ما بترجعهاش. وهنا يا جماعه اي حاجه طبق الكلام ده على باقي الدوال دي، جا ناقص سيتا دي ترجع الاشاره، بتطردها بره، تبقى ناقص جا سيتا. طيب يا جماعه، طيب ندخل بقى على النقطه بتاعتنا دي اللي احنا عايزين نكمل منها يا شباب. اتفقنا عدد الزوجه هيبقى 2 نون، والعدد الفردي 2 نون زائد 1، وجبت لك اصفار الجا، تمام؟ زي ما اتفقنا ان هي ادي داله الجا بتاعتي، تمام كده؟ واصفارها هتبقى 0 180 360 0 180 360 اللي هي ال 180 بتاعتي باي، اللي هي هتبقى مضاعفات الباي على 2، يعني باي على 2 في 2 اللي هي الباي، 360 اللي هي 2 باي اللي هي عباره عن باي على 2 في 2. فديت يا شباب مضاعفات زوجيه، 2 و4 دي مضاعفات زوجيه للباي على الاثنين. خلاص كده؟ يبقى انا الجا بتاعتي يا جماعه داله فرديه، تمام؟ وبتتصفر عند المضاعفات الزوجيه لباي على 2. انا مش عايز احفظك حاجه، بس عموما احنا عملنا الموضوع من اوله، من اول ما جبنا كل حاجه والوضع قدامك بالشكل اللي انا موضحه دوت. خلاص كده يا شباب؟ طيب نبتدي نكمل الشرح بتاعنا. واصفار الجاتا بتاعتي اتفقنا يا شباب ان هي عباره عن ال 90 وال 270 450. ادي الجاتا بتاعتي يا شباب اهيت، ودي الاصفار بتاعتي عندي 90 و 270، وهتفضل مكمل لما لا نهايه. هتلاقي ان انت دايما المضاعفات بتاعتك عندي باي على 2، تمام؟ مضروبه في اعداد فرديه. باي على 2 دي كانت في 1، خلاص كده؟ طول واحد عدد فردي. باي على 2 ديت مضروبه في 3، وال3 عدد فردي، ال5 عدد فردي. طيب نكمل بقى يا شباب، ننزل تحت. هو ده اللي انا عايزك تعرفه، ان انا بجيب دلوقتي مضاعفات للباي على الاثنين، وعرفنا ان هي جت منين. الاساس كان دوت 90 270 450 0 180 360 اللي هي دي كانت اصفار الجا، وديت كانت اصفار الجاتا، وجبناها من على الرسم، وكل حاجه قدامك اهي يا باشمهندس. تعالوا بقى ننزل لداله القاطه بتاعتي واحده واحده. القاطه بتاعتي عباره عن 1 على جا صفر، صح كده يا جماعه؟ طيب انا لما كنت بجيب المدى بقول ح ناقص اصفار المقام. فين المقام عندك هنا؟ اللي هو جا سيتا. طب اصفاره ايه يا جماعه؟ اصفار الجاتا، الجا معلش. طب الجا بتاعتي اللي هي الداله الفرديه ديت، تمام كده؟ اصفارها ايه؟ اللي هي المضاعفات الزوجيه الباي على الاثنين. إيه؟ عايز ترجع وتتاكد تاني اللي احنا كتبناه، مضاعفات الزوجيه الباي على الاثنين للجا. وعموما حاول تحفظها ان دي داله فرديه، فمضاعفات الباي على الاثنين ببقى محتاج منها المضاعفات الزوجيه. حتى انا كاتبها لك يعني كايضاح سريع كده، ان انا بجيب اصفار الجا، والجا بتاعتي داله فرديه، فبجيب مضاعفات زوجيه. واتفقنا ان العدد الزوجي يا جماعه عباره عن ايه؟ 2 نون، وانا بجيب المضاعفات لمين؟ لباي على الاثنين، يعني هضرب 2 نون في باي على الاثنين. طيب انا دلوقتي اهوت هجيب ح ناقص باي على الاثنين في 2 نون، دي هتروح مع ديت، هيتبقى لك ح ناقص باي نون. الكلام ده تقدر ترجع للسنه اللي فاتت وتبتدي تشوف المجال يا جماعه بتاع الدوال المثلثيه. طبعا المدى بتاعي يا جماعه للداله بتاعتي اهوت، واضح ان المدى بتاعي اهوت، تمام؟ من 1 لما لا نهايه، ومن ناقص 1 لناقص ما لا نهايه. خلاص كده يا شباب؟ اللي هو انت بتاخد الفترتين دول بتعمل لهم اتحاد، اللي هو بمعنى اصح هيديك 1 ناقص الفتره المفتوحه. ناقص ديت يعني ما عدا يا جماعه. بصوا يا شباب، انا في الاصل المجال بتاعي كان دوت، تمام كده اهوت، اللي هي نقطه الواحد ديت داخله معاك. انا اسف، المفروض هنا اهوت اقفل الواحد ديت، تمام كده اهو. الواحد دي مقفوله هنا، والواحد دي مقفوله هنا في الشكل اللي انا عامله ده. طيب امرين اللي نصححها كده اهو بقى، نتقل عليها.
خلاص كده يا جماعه. فعشان بس تبقى واضحه لك، انا لما اجي استثنيها بعد كده اهوت انت بتعمل لها استثناء، فخلاص يعني بتاخدها بالشكل دوت، هتفتحها بقى هنا اهو. خلاص يا جماعه كانت مقفوله هنا اهو، فلازم تفضل شغاله معايا، يعني النقطتين دول تبع المدى. لما انت دلوقتي بتقول لي ما عدا ما ينفعش تقفل لي الفتره دي، لانك هتستثني منها الناقص واحد والواحد هتخرجهم، لا دول موجودين معايا، عشان كده فتحنا الفتره في النقطتين دول يا جماعه. طيب اللي ما فهمش النقطه دي برضو بسرعه كده مع بعض، خد بالك النقطه اللي انا قلتها لك من شويه ديت اصفار الجا يا جماعه، مش ده صفر الجا وده صفر الجا. انا ما بقسم على الصفر، ما هو القاتا هنا مقلوب الجا، تمام؟ الجا هنا عند النقطه دي بصفر، فما بقسم على الصفر بتقول لي ما لا نهايه، عشان كده داله القاتا بتاعتي القاتا ديت هنا اهوت بتقول لي ما لا نهايه. ولما اجي اقسم على الصفر دوت عند زاويه 180 الجا بتاعتي هتبقى بصفر، الجا بصفر هنا اهو، هاجي اقسم هتلاقي ديت بتقول لي ما لا نهايه، وبتبتدي من واحد، من المدى بتاعي من واحد لما لا نهايه وهكذا. وتيجي تلاقي عندك نفس الوضع هنا اهو عند الناقص 180، تمام؟ الزاويه بتاعتك بصفر هنا، خلاص هتيجي تلاقي ان انت بتقول لي ناقص ما لا نهايه، وبتبتدي من ناقص واحد، او بمعنى اصح ان انت الداله بتاعتك لما تبتدي تمشي معاك تمشي من ناقص ما لا نهايه لناقص واحد. طيب يا شباب نكرر الكلام ده تاني في داله القاء، تمام؟ انا دلوقتي القاء بتاعتي عباره عن واحد على جتا سيتا مقلوب الجتا، تمام؟ الجتا بتاعتي اللي هي المقام اهي يا شباب، انا ما بجيب المجال بقول ح ناقص اصفار المقام، يعني ح ناقص اصفار الجتا. الجتا بتاعتي داله زوجيه، خلاص؟ فانا بجيب المضاعفات الفرديه اللي باي على الاثنين، الكلام ده وضحناه فوق خالص، ودي انا عاملها لك بصوره تبسط لك الشرح، لكن انا مش مديها لك كحفظ دلوقتي، مديها لك كحاجه تقرب لك الشرح، والكلام وضحناه فوق، جبنا الاصفار من الاول، وعموما الموضوع قدامك تاني لو عايز تشوف الاصفار بتاعتك مين تاني. خلاص كده؟ فبنقول ح ناقص المضاعفات الفرديه اللي باي على الاثنين. مضاعفات فرديه يعني ايه يا شباب؟ احنا اتفقنا ان العدد الزوجي بسرعه كده 2 نون، والفردي 2 نون زائد 1. طب انا هنا عايز اجيب مضاعفات فرديه ولا زوجيه؟ لا ده انا عايز اجيب مضاعفات فرديه للباي على 2، يبقى هضرب باي على 2 في 2 نون زائد 1 اللي هو الفردي ده. خلاص كده يا شباب؟ ده الشكل بتاع المجال بتاعي، تمام؟ والمدى بتاعي يا جماعه نفس الوضع، هيبقى عباره عن اتحاد الفتره من واحد لما لا نهايه، اللي هي دي يا شباب، من واحد لما لا نهايه تتحد مع الفتره دي، تمام؟ لان انا بين الفترتين دول يا جماعه خد بالكم هنا يا شباب ديت وهنا كده، من هنا كده الفتره دي ما فيهاش قاطع خالص، يعني انا ما اقدرش احط قيم هنا للقاء، هنا ما فيش قاء هنا ما فيش، مش موجوده. القاء بتبتدي من اول هنا كده لما ناقص ما لا نهايه، تمام؟ وتبتدي معاك من ناقص واحد، وتبتدي هنا من واحد، تمام؟ لما لا نهايه. خلاص كده يا شباب؟ فده المدى بتاعي من واحد لما لا نهايه، من ناقص واحد لناقص ما لا نهايه، او من ناقص ما لا نهايه، معلش الترتيب يعني، لان ناقص ما لا نهايه طبعا اصغر من ناقص واحد، واحنا بنبتدي من الصغير للكبير. فخلاص يا شباب نفس الوضع، الداله اللي فوق ده اتحاد الفترتين مع بعض، او هتعمل ح ناقص بتفتح الفتره هنا اهو. طب تعالوا للظا يا شباب، لو جينا نجيب الظا نجيب لها المجال بتاعها. المجال الظا بتاعتي اولا عباره عن جا على الجتا. طب الجتا بتاعتي هنا اهوت اللي هي المقام، انا لما اجيب المجال يا جماعه بقول ح ناقص اصفار المقام، تمام؟ المقام بتاعي اللي هو الجتا، يعني ح ناقص اصفار الجتا. الجتا بتاعتي داله زوجيه، فبجيب لها مضاعفات فرديه. العدد الفردي يا شباب اتفقنا ان هو 2 نون زائد 1، بضربه بقى على الاثنين هيديني الشكل دوت. والله دي حاجه ارجع لك بقى، انت عايز تدخل، بس ده افضل شكل رياضي معبر. عايز تقول لي والله ده انا هقول ان هي ح ناقص باي مضروبه في 2 نون زائد 1 على 2، ماشي؟ عايز تعملها كده تدخل الاثنين دي جوه هنا، ماشي؟ يعني دي راجعه لك، بس الشكل ده طبعا ده اللي انا بفضله، تمام؟ وهو دوت اللي ايه يعني، على اساس ان احنا بقى شغالين بمضاعفات الباي على الاثنين. الكلام ده هيفيدنا في حاجات كتيره جدا بعد كده ان شاء الله في الفرغيه وفي التكامل. طيب والمدى بتاعي يا شباب زي ما هو واضح معاك ان الداله بتاعتك يعني شغاله من ناقص ما لا نهايه لما لا نهايه، مفيش اي عوائق عندك يعني، تمام؟ من على الرسم من ناقص ما لا نهايه لما لا نهايه. والمشاكل طبعا كانت بتظهر لي هنا يا جماعه اهي، عندي ال90 اهي، عندي ال90، عندي ال270، ان هي بتقول لي ناقص ما لا نهايه او بتقول لي ما لا نهايه. انا بتكلم على المجال دلوقتي يا شباب، خلاص؟ طيب نيجي للظاهر يا جماعه، عباره عن الجتا على الجا. انا لما اجيب المجال هقول ح ناقص اصفار المقام، المقام بتاعي اللي هو الجا. طب اصفار الجا
اللي هي المضاعفات الزوجيه الباي على الاثنين، لان الجا نفسها داله فرديه فبجيب المضاعفات الزوجيه، والكلام ده كان واضح من الرسم. اللي انا بقوله لك دلوقتي يعتبر زي حفظ او حاجه تساعدك على الحفظ لما تحب تستنتج المجال او عايز تحفظه مره واحده احفظه، بس طبعا استنتاجه اسهل. يعني انا مش هكدب عليك انا ما بحفظش الكلام ده. وطبعا يا شباب جبنا خلاص كده اهوت، عرفنا المجال بتاعي عباره عن ح ناقص باي على ن، والمدى بتاعي من ناقص ما لا نهايه لما لا نهايه. يعني تمام كده اهوت. طيب نبقى احنا كده خلصنا الجزئيه دي، فاضل بس نخش مباشره بقى على القواعد نفسها، مش اللي هو اشتقاق الدوائر المثلثيه، ونحل شويه امثله ونشوف ان شاء الله حل التمرين نبتدي فيه امتى. بص سريعه يا شباب، وبسبب كده والله في ناس كتيره بتتهمني ان انا بطول في الشرح، وفي اللي بيقول لي انت بتعقد الدنيا. بصوا يا جماعه، خلينا بس في الداله اللي قدامنا دي دلوقتي، دي داله الجا بتاعتي اللي هي الساين اكس في وضعها الطبيعي جدا، اللي هو المدى بتاعي من ناقص 1 ل1 والدوره كل 2 باي. تمام كده اهوت. طيب تمام. بص يا شباب، انا لو جيت اغير في حاجه اسمها الامبليتيود، بعمل لها امبليفيكيشن تكبير. بصوا شايفين انا بعمل امبليفيكيشن، ده شكل الداله الاصلي اللي هي ساين اكس جا اكس. بصوا لما عملت امبليفيكيشن يا جماعه 2.4 اللي هي الايه ديت، هنا اتضربت في 2.4 ساين اكس. واخد بالك انا اهوت عمال اتحرك عليها، هعمل عليها كليك كمان وكده عشان تبان عندك 2.4 كده. انا غيرت في الساعه بس يا جماعه، فلما بغير من بره تمام الشكل اهوت، يعني بضرب من بره، بضرب الجا نفسها من بره في رقم معين فبيحصل لي الوضع ده. طب لو عملت غيرت في الفريكونسي، ده انا كده بضرب في الزاويه نفسها من جوه. ماشي، بضرب في الزاويه نفسها من جوه. طيب واخدين بالكم التغيير اللي انا عملته ده وصلني لايه؟ وصلني ان شكل الداله بقى اسمه 2.8 ساين او جا 5 اكس، 2.8 جا 5 س. ممكن على فكره يا شباب معلش بكل بساطه يجيب لك الشكل دوت، مديك المدى من 3 لناقص 3 تمام، او 2.8 خليها 3 بقى احسن نثبتها، بقت من 3 بقت 3 ساين او 3 جا 5 س. فبقى المدى عندك من 3 لناقص 3. انت من الرسم كده هتستنتج ده المدى من 3 لناقص 3، يبقى الداله الاصليه بتاعتي مضروبه في 3 تمام، والزاويه هتبقى مضروبه في 5. دي هجيبها منين؟ من الساعه من هنا كده يا شباب. تمام، بس مش تفاصيلها ومش عايز اطول معاكم في حاجه زي كده. اللي عايز اقوله لك ان هو ممكن يجيب لك شكل عشان انت تستنتج الداله الاساسيه شكلها ايه. تمام، دي داله جايبيه، داله ساين، بس التكوين بتاع ايه؟ 3 جا 5 س. وروح اشتقاها لي بقى، ممكن اجيبها لك بالرسم. طبعا هي حاجه معقده شويه، بس اللي انا عايز اقوله ان يعني هو بيعتمد على فهمك للمعلومات التراكميه قبل كده. طيب يا شباب، لو اي حاجه زي كده قابلتنا في امثله او وقعت تحت ايدي مسائل زي كده بالتاكيد هوضحها لك الكلام ده، وبرده بالرسومات وعلى قد ما نقدر ان شاء الله. قبل ما نبدا نخش يا شباب على قواعد الاشتقاق وكده اللي هو حاططها لنا والكلام ده كله، عايز ادردش معاكم بسرعه في حاجه زي كده، اللي هو التفاضل بتاعنا يا شباب اللي احنا هنشتغل بيه. انا دلوقتي بيبقى عندي الداله، انا عارف ان انتوا خدتوا ال3 دوال قبل كده في ثانيه ثانوي، والسنه دي المفروض باقي الدوال، فانا بديكم الدوال كلها على بعضها تمام، واثباتاتها خلاص عرفنا ان الكلام ده بيتعمل ازاي. انا اثبتت لكم الجا قبل كده بالوضع الاساسي بتاعها تمام، والجاتا تقدر تثبتها بنفس الوضع، والظا بتساوي الجا على الجاتا اللي هي هنشوف الكلام ده يعني كمان شويه. طيب الجا يا شباب اما اجي اشتقها هتديني جاتا، والجاتا لما اشتقها هتديني ناقص جا، يعني ديت الداله، دي الداله وده تفاضلها هنا او اشتقاقها. يعني الجا هتديني جاتا، الجاتا ناقص جا. طب الظا هتديني قا تربيع، طب القا هتديني قاظا تمام. معلش وكلنا هنحفظها كده على فكره، يعني القاتا ناقص قاتا زاتا، والزاتا هتديني ناقص قاتا تربيع. طيب انا في ملاحظه بسيطه بس في الاول، ان الدوال اللي كان فيها حرف الت طلعت لي ناقص، يعني اول ما المح جاتا ديت اعرف ان ايه الاشتقاق بتاعها بالسالب، هتديني ناقص جا تمام. القاتا مشتقتها قاتا زاتا، القا قاظا، يعني هو بس اللي هيبقى بايخ شويه معاك ان الظا اشتقاقها قا تربيع، ومع الوقت هتتحفظ. الظا اشتقاقها قا تربيع، الزتا في حرف الت هتديني الناقص، والزتا اشتقاقها بقاتا تربيع، يعني ناقص قاتا تربيع. وزي ما كاتب لك الملحوظه السريعه ديت ان الت بتديني ايه؟ حرف ايه بس؟ -1 او الناقص ديت قدام المشتقه. مشتقه الداله المثلثيه عموما يا شباب بتساوي مشتقه الداله بزاويتها، بعد كده اشتق الزاويه.
يعني ايه يا شباب؟ يعني الاول عامله زي مشتقه القوس، بس خلينا واحده واحده والامثله هتوضح الكلام ده كله. انا دلوقتي لما يبقى قدامي جا 3 س تربيع، انا والله بتعامل مع انهي داله دلوقتي؟ مع داله الجا، يبقى اشتقاقها ايه؟ جاتا 3 س تربيع. بحط الزاويه زي ما هي، بتنزل زي ما هي، بس اشتقيت الداله، وبعد كده اضربها في مين؟ في مشتقه الزاويه. 3 س تربيع اشتقاقها ايه يا شباب؟ 6 س. تمام كده اهو. وبظبط بقى الليله بعد كده، بحاول اطلع مشتقه الزاويه دي قدام 6 س، عشان انا نفسي ما اتلخبطش وانا بحل مساله او حاجه. جاتا 3 س تربيع، ده للتوضيح مش اكتر. سبتها زي ما هي، المهم تبقى عارف ان دي مش هتتضرب في دي، يعني ما تروحش مثلا تقول لي دي 18 س تكعيب، اوعى. تمام. طيب حاجه زي كده يا شباب، الجاتا انا لمحت هنا حرف الت، طيب يبقى هنا ناقص وهتديني الجا، والخمسه س تكعيب هتنزل زي ما هي، الداله بزاويتها، انا اشتقيت الداله بس ونزلت بزاويتها اللي هي 5 س تكعيب في 15 س تربيع. 3 اتضربت في الخمسه والاس ناقص درجه. طيب هنا يا شباب الظا اشتقاقها بقا تربيع، قا تربيع 4 س في 4. طبعا ديت هنظبطها مفيش مشكله. 15 س تربيع جا 5 س تكعيب. وفي اللي بيحب يحطها على طول في الاول مشتقه الزاويه، انا بحب بصراحه امشي المقدار واحده واحده، مفيش اي مشكله، وارتب في خطوه ثانيه مش هخسر حاجه. 4 س اشتقاقها ب4 اللي هو اشتقاق الزاويه يا شباب، هطلعه قدامي ب 4 ق تربيع 4 س. طيب تعالوا كده نشوف في نشوف الثلاث امثله دول مفيش مشكله. انا دلوقتي عندي قاتا، تمام، فعارف ان هي هتطلع لي الناقص هنا، قاتا زاتا. تمام كده اهو. 12 س تربيع، بحط الزاويه زي ما هي 12 س تربيع، وبعد كده اشتق الزاويه اللي هي 24 س. عايز ترتب رتب يا سيدي، 24 س طلعها في الاول، قاتا 12 س تربيع زاتا 12 س تربيع. وطبعا كان في هنا ناقص حطيناه هنا اهوت، ومش عايزين ننساه من هنا واحنا بنرتب، يعني ما اجيش عشان نرتب الدنيا انسى حاجه او اشاره او كده. طيب يا شباب القا تفاضلها هيبقى بقازا، تمام، والزاويه بتنزل زي ما هي في الاول، قازا 8 س تكعيب، هضربها بعد كده في 24 س تربيع، تمام، اللي هو اشتقاق الزاويه. بشتق الداله يا شباب الاول، الزاتا عندي ناقص هتطلع لي ناقص، والزاتا اشتقاقها قاتا تربيع 16 س تربيع في مشتقه الزاويه اللي هي هتبقى 32 س. ورتب بعد كده يا سيدي ناقص 32 س. ترتيب ما هياش خطوه مهمه قوي الا في حاجات بسيطه، تمام. قاتا تربيع 16 س تربيع، الزاويه زي ما هي، تمام، ومشتقتها قدامها اهيت، وادي الناقص بتاعتي اللي طلعت لي من الت ديت. تعالوا هنا يا شباب بقى نشوف قواعد الاشتقاق اللي الراجل ده بيكلمنا عنها ايه. اول حاجه بيقول لي المشتق اذا كانت د س، د س يا شباب اللي هي بتساوي الصاد، تمام، يعني لما اجي اقول لك مثلا صاد بتساوي الف، تمام، د شرطه س اللي هي بتساوي صاد شرطه، دي كلها اختصارات يا جماعه، وانا طبعا هفضل الاختصار ده اللي نتعامل معاه بعد كده، بس نبقى عارفين. فعموما ايه، واحنا بنتعامل بالشكل ده نبقى فاهمين الوضع ماشي ازاي. اما يجي يقول لي صاد بتساوي الف، بص يا شباب لما يجي يطلب مني مثلا مشتقه الداله دي، تمام، والله هقول له، بيقول لي الالف دي ثابت. ثابت بمعنى ايه يا شباب؟ ان هي مش مضروبه في السين، السين ده هو المتغير اللي بيبقى عندنا، هي مش مضروبه في السين، تمام كده اهوت. فانا اشتقاق اي ثابت يا جماعه مشتقه الثابت بتساوي صفر، يبقى د صاد د س او هتساوي صفر بمعنى اصح، تمام، لان بشتقها بالنسبه لسين، وهنا مفيش اي متغير اسمه سين، او اللي هو صاد شرطه يعني هتساوي صفر. بصوا يا شباب، طب انا لو قلت لك صاد بتساوي عين، تمام، يعني عارف اللي دخل فيكم في الاشتقاق البارامتري والضمن والكلام ده كله سابق، واكيد انتوا سابقين في السناتر والكلام ده، هيقول لي والله ده لو انا جيت اقول له ده صاد ده س هتساوي صفر، يعني فاهمني، هيستغرب، هيقول لي لا. بص يا شباب لو انا قلت لك ان عين ثابت، خلاص يبقى مشتقة اي ثابت بصفر، يبقى الكلام ده صح. لو انا جيت، خد بالك بس معايا في النقطه دي الله يخليك، لو قلت لك الصاد ديت مثلا بتساوي ج، وجيم ده داله في السين، يبقى تقول لي عادي دال صاد دال س، هشتق الجيم دي، هشتقها باي اسلوب، هي هتبقى كده ده الجيم على دال س، بس انا مش عايز اخد بيك في تفاصيل معينه. المهم يا شباب عشان ما اطولش بس في النقطه ديت، مشتقه الثابت، مشتقه الثابت بصفر، تمام. ولو انا عندي داله مضروبه في ثابت بنزل الثابت الاول، وخد بالك معايا اخش بيك انا في النقطه دي الاول، معلش اسمح لي، اللي هي النقطه 5 قبل ما ابتدي اكمل في ديت. لو انا عندي دالتين مضروبين في بعض يا شباب، دالتين مضروبين في بعض، بمعنى ان الصاد بتاعتي مثلا كانت بتساوي 5 س
في س تكعيب. خد بالك اللي هي 5 س أس 4، يعني اشتقاقها هيساوي 20 س أس 3. بس خلينا اتعامل معاه في الاول كده كدالتين مضروبين في بعض يا باشمهندس. لو انا جيت اشتق الكلام ده هتقول لي والله ده صاد، او خليها يا سيدي زي ما هي كده، صاد شرطه بتساوي. انا بحب اختصرها بالوضع ده يا شباب، بثبت داله انزلها كثابت 5 س اللي هي الاولى في مشتقه الثانيه زائد الثانيه وهكذا، بنزل واحده ثابت في 3 س تربيع. ديت انا نزلتها مره يبقى انزل دي زائد، تمام، وانزل دي المره الثانيه س تكعيب في المشتقه دي بقى في 5 بس. خلاص كده اهوت. ديت الصاد شرطه، يعني الكلام ده هيساوي لما تيجي تظبطه هيديك 15 س تكعيب زائد 5 س تكعيب، الكلام ده هيديك 20 س تكعيب. نفس الوضع اللي احنا عملناه لو كنت عايز تضربهم في الاول، لو تعرف طبعا. المهم انا عايز اوصلك لمفهوم معين، ان انا لما يبقى عندي دالتين بضربهم في بعض بنزل واحده كثابت الاول، ديت ثبتها الاول واشتقيت ديت، تمام، اللي هو الوضع ده يا شباب. نزلت دي هنا كده ثابته وبعدين اشتقيت دي اشتقاق، وبعد كده قمت منزل دي في مره واشتقيت الثانيه دي 5 س كان اشتقاقها ب5. طيب ما تيجوا هنا نشوف بقى اللي هي النقطه اللي بيكلمنا عنها ديت، اللي هي في رقم 2 ديت. لو انا كان عندي ثابت يا شباب، يعني لو انا عندي صاد بتساوي 5 س تربيع، معلش استحملني شويه في الحته ديت. صاد شرط هنا يا شباب انا ديت بقدر اعتبرها داله ثابته، الخمسه لوحديها داله ثابته، تمام، ودي متغيره. انا عارف ان النقطه ديت فيها تطويل مني شويه بس ما فيش مشكله. بصوا هنزل الخمسه دي، تمام، واشتق ديت يبقى في 2 س، ومره الثانيه اقول زائد وانزل دي. انا نزلت الخمسه هنا في مره، صح كده؟ هنزل الس تربيع بقى المره دي واشتق الخمسه هيبقى بصفر. 5 يعني تمام، الحد ده كله هيبقى بصفر، يعني الكلام ده يساوي 10 س، تمام. طب ما هي من الاول الصاد بتاعتي كانت بتساوي 5 س تربيع، اللي هي اما اجي اشتقها هتساوي 10 س بقواعد الاشتقاق العاديه. اللي انا عايز اقوله لك يا باشمهندس ان انت ال5 س تربيع ديت يا تعتبرها داله واحده، تمام كده اهو. عايز تقسمها ملهاش معنى، بس قسمها في الاول كده عشان تعرف ان الثابت ديت يعتبر داله ثابته معاك، خلاص. لكن بعد كده بتاخد انت الثابت مع اي واحد، مع اي داله من الدوال الموجوده. طيب ارجو ما تكونوش تهتوا بس في النقطه اللي فاتت. هنا بيقول لي لو داله اسيه عندك، تمام كده، لو صاد بتساوي س اس ن، طبعا لما اجي اشتقها بنزل الاس القديم زي ما احنا عارفين كلنا، يعني الصاد شرط هنا هتساوي، هنزل الاس القديم، تمام، في س وس ن ناقص 1، معروفه ديت يعني، حاجات ثابته يعني من بدري معانا. هنا اما بشتق دالتين يا شباب، لو انا عندي مثلا الصاد بتاعتي كانت بتساوي 3 س تربيع زائد 5 س، بيقول لك والله اشتق الاولانيه واشتق الثانيه، تمام. هو ده معناه يا شباب، ادي الدال س هشتقها عشان اجيب الصاد شرطه، هشتق الصاد شرطه، تمام. هطلع مشتقه السين اللي هي دال شرطه س، والر هطلع مشتقتها، وطبعا باشارتها مفيش اي مشكله، يعني الكلام ده هيساوي 6 س زائد 5، مفيش اي حاجه. يعني الجمع والطرح دول من اسهل الحاجات اللي بتتعمل. المشاكل دايما الجمع والطرح يا شباب اسهل حاجه دايما معانا بشكل طبيعي، الجمع اسهل من الطرح حتى، وزي ما قلت لك قبل كده الضرب اسهل من القسمه. تعالوا هنا يا شباب، لو كان عندي دالتين مضروبين في بعض، دي احنا وضحناها. لو دالتين مقسومين على بعض بقى يا جماعه، لو انا عندي مثلا صاد كانت بتساوي 5 س تربيع زائد 7 على 8 س تكعيب زائد 6. معلش هنا يا شباب هو قايل لك المقام في مشتقه البسط على مش عارف ايه والكلام ده كله. بص يا جماعه، انا ايديا في احوال كتيره انا لازم اعود ايدي نفسها الحفظ، والله خد مني المصطلح ده. يعني بمعنى ان انا ادي المقام عندي اهو، هربعه 8 س تكعيب زائد 6، اخلي ايدي نفسها هي اللي تجري بالقلم، هربع المقام واخد المقام هنا 8 س تكعيب زائد 6. دلوقتي انا خدت المقام فوق، يبقى اشتق البسط، ما هو انت يا تثبت حاجه وتضرب في الثانيه، تمام كده، ودايما بينهم اشاره ناقص. بس خلينا هنا انا سحبت المقام هنا، هشتق البسط بتاعي هيبقى في 10 س زائد 7 ديت، طبعا اشتقاقها بصفر. طب وهنا هطلع المقام المره الثانيه بقى هنا هو فوق باشتقاقه، يعني 24 س تربيع في البسط بتاعي يا جماعه اللي هو 5 س تربيع زائد 7، تمام. يعني تعالوا كده اهوت نسحب ديت سنه صغيره مفيش مشكله نوضحها اكتر. يعني الصاد بتاعتي هتساوي 10 س مضروبه في 8 س، عايز تفك الاقواس بس ملهاش معنى. وعلى فكره الكلام ده احنا غالبا ما بنبسطش الا فيما نظر زي ما بنقول، ناقص 24 س تربيع. بنبسط امتى يا شباب؟ لما يجي يطلب منك اثبات متطابقه معينه، هنا اهوت كده اهوت
8 س تكعيب زائد 6 والمقام متربع. ده كان مثال سريع يا جماعه باختصار كده، يعني الامور ان شاء الله معانا بسيطه. انا يهمني بس هنا مشتقه القوس، مشتقه القوس. مشتقة القوس يا جماعة، لو أنا عندي مثلا قوس بالشكل ده 3 س زائد 7 خليها س تكعيب، تمام، وده كله مرفوع لأس 4، تمام، والكلام ده كله كان بيساوي صاد. صاد شرط هتساوي ايه يا شباب؟ بنزل الأس عادي يا جماعة أكني يعني عادي جدا، تمام، والقوس بتاعي أهوت 3 س تكعيب زائد 7، والأس القديم هينزل يعني درجة، يعني ده كان الأس القديم بتاعي 4 نزل قدام وطرحت منه واحد، بقى الوضع دوت يا شباب معايا، وبشتق ما بداخل القوس، مشتقة ما بداخل القوس، مشتقة ما بداخل القوس. يعني الكلام ده خلاص انا اشتقيت القوس ده كده يعتبر اشتقيت القوس، انا عايز اشتق اللي جواه اللي هو هيبقى 9 6 9 في معلش خلاص ديت هتبقى اشتقاقها بصفر، تمام. هنوضح اكتر ان شاء الله مع حل الامثله. اعتقد ان الجزئيه دي هتكون اتغطت ومش عايزين نطول فيها اكتر من كده، ونخش على الامثله وبعد كده ان شاء الله حل التمرين. طيب يا شباب نبدا بكم مثال اللي هم موجودين في كتاب المعاصر قبل ما نخش على حل التمرين بالكامل ان شاء الله. ده المثال الاولاني. قبل كل حاجه عايزك تفتكر بس الدوال بتاعتي، تمام كده اهوت. الجا مشتقتها جتا، الجتا مشتقتها ناقص جا س طبعا. وخدوا بالكم يا جماعه زي ما قلت لك انا اهم 3 حاجات عندي طلعتهم بره، يعني تمام كده اهوت، اللي هم داله الجتا والقتا والزتا اللي هما فيهم التاء ديت بتخرج لي ناقص، فالجتا بتخرج لي ناقص جا س، وطبعا انا بشتق الداله بتاعتي مشتقتها بناقص جا هنا اهوت، والسين بتاعتي مشتقتها بواحد، يعني بشتق الداله الاول الداله المثلثيه واحطها بزاويتها وبعد كده اشتق الزاويه نفسها. طيب يا جماعه خلاص كده عرفنا ان الجتا والقتا والزتا بيخرجوا لي ناقص، ونبقى عارفين مشتقه الجتا بناقص جا، القتا بناقص قتا زتا، والزتا بناقص قتا تربيع. نبتدي يا شباب مع اول مثال معانا هنا اهوت. بيقول لي الصاد بتاعتي بتساوي الزتا 2 س ناقص 1. والله ديت الزتا هتخرج لي على طول اشاره بالناقص، اشاره بالناقص زي ما اتفقنا، والزتا مشتقتها قتا تربيع وباخدها بنفس الزاويه، يعني بنفس الزاويه بتنزل قتا تربيع وبعد كده اشتق الزاويه نفسها، الزاويه اللي هي 2 س ناقص 1 مشتقتها بايه يا شباب؟ ب2، تمام كده اهوت. 2 س ناقص 1 مشتقتها ب2، 2 س مشتقتها ب2 وطبعا ديت بصفر. خلاص بعيد الترتيب بقى يا جماعه، بطلع الحد المطلق دوت او ديت عشان بس ما حدش يتلخبط ويبقى فاكر ان هي مضروبه في الزاويه، لا بطلعها قدام بتبقى معامل للداله الجديده اللي انا اشتقيتها. هيبقى هنا الاشتقاق بتاعي ناقص 2 قتا تربيع 2 س ناقص 1. نخش على الداله الثانيه بعد كده، بيقول لي ص بتساوي ق 3 س زائد 5. خدوا بالكم يا جماعه القا بتاعتي التفاضل بتاعها قاظه، تمام كده اهوت، وبتنزل الزاويه زي ما هي، ادي القا وادي الظا والزاويه نزلت زي ما هي، وبعد كده بشتق الزاويه نفسها. الزاويه طبعا انا مشتقها يا جماعه 3 س زائد 5 دي هيبقى مشتقتها ب 3 زائد 0، صح كده اهوت؟ انا ايه ده كاتب هنا اهوت لا معلش يا شباب. طيب فدي طبعا انا لما اشتقيت هضرب في 3 هنا اهوت، وطبعا لما هطلع بره هنا اهو هطلع ال3 بتاعتي. خلاص كده يا شباب، يعني انا بعد ما اشتقيته كل حاجه قمت مطلع ال8 ديت قدام، ال3 دي قدام، فبقت 3 قاظه، والزاويه بتاعت القاظه موجوده معايا اللي هي الداله الاصليه. تعالوا يا شباب تاني، ارجو ما حدش يكون تايه مني ولا حاجه. في المثال التالي دوت يا جماعه عندي الصاد بتاعتي عباره عن مجموع دالتين، هنا كانت كلها عباره عن داله واحده، هنا الداله الاولانيه بتاعتي الظا س وهنا الداله الثانيه قتا س، ما فيش اي مشاكل معايا، بشتق الداله الاولانيه وبشتق الداله الثانيه والاشاره بينهم زي ما هي. طب يا شباب انا ما اجي اشتق الظا مشتقتها بقا تربيع، تمام كده اهوت، فهيبقى عندي الاربعه نازله كثابت زي ما هي، والظا مشتقتها بقا تربيع، تمام كده اهوت، ومشتقه الزاويه نفسها اللي هي الس بواحد، تمام، وادي اشاره السالب نزلت زي ما هي، واجي اشتق القطا انا عارف ان القطا هتطلع لي سالب، فادي السالب الثاني سالب في سالب بموجب. خلاص كده يا شباب، بس نشتق الداله اللي معايا ديت القطا مشتقتها ناقص قطا زتا، تمام، ونزلت نفس الزاويه، وبعد كده اشتق الزاويه نفسها اللي هي 3 س فهتديني 3. طبعا هعيد الترتيب يا شباب، فهينزل الاربعه قا تربيع س زي ما هي، والسالب في سالب هتتقلب موجب، وانقل ال3 دي قدام يبقى 3 قا 3 س زتا 3 س. طيب يا شباب نفس الوضع في المثال رقم 4 و5 و6 حتى، عباره عن مجموع دالتين. الموضوع كله بيبقى تمهيد في المعاصر، ودي ميزته انه بيبتدي معاك واحده واحده بالتدريج، تمام. نيجي للداله رقم 4 والمثال رقم 4. عندي هنا مدين مجموع دالتين، الداله الاولانيه اللي هي كثيره حدود عادي خالص س أس 4 زائد الزتا 5 س تكعيب ناقص 2.
خلاص كده يا شباب. بشتق ديت هتبقى 4 س تكعيب، مفيش اي مشاكل فيها. الزاطه ديت طبعا انا باخد الاشاره ديت الموجب نزلت زي هي موجب، مفيش اي مشكله معايا. الزاطه عارف ان هي هتطلع لي سالب، واشتقاق الزاطه بناقص قاتا تربيع، ادي الناقص بتاعه القاتا تربيع اللي هي جايه من اشتقاق الزاطه. واحط الزاويه زي ما هي يا شباب، واشتق الزاويه بعد كده 5 س تكعيب اشتقاقها هيبقى 15 س تربيع. الاس القديم دوت نقص درجه فبقت س تربيع، وطبعا القديم نزل مع المعامل اتضربوا في بعض بقت 15 س تربيع. بعيد الترتيب يا شباب، ديت هتنزل زي ما هي 4 س تكعيب، مفيش فيها اي مشاكل. الاشتقاق الزاويه بطلعه قدام بعد كده اهوت، الموجب في السالب هيديني سالب، وال 15 س تربيع نزلت قدام هنا، وديت القاتا تربيع 5 س تكعيب ناقص 2. نخش على مثال رقم 5 يا شباب مع بعض كده، برضو عباره عن مجموع دالتين، بس هنا انا عندي الداله الجذريه. عايزك تفتكر معايا ان الداله الجذريه اما باجي اشتق الجذر، مشتقه الجذر يا جماعه عباره عن بجر يعني شرطه كسر كده اهوت، وابقى عارف ان انا في البسط عندي بحط مشتقه ما بداخل الجذر، في المقام عندي بحط 2 الجذر. انا عندي جذر معين بشتقه، تمام، يبقى في المقام عندي تحت كده اهوت 2 الجذر ومشتقه ما بداخل الجذر في البسط. تعالوا نخش على الداله بتاعتنا يا شباب ونشتقها. ادي الداله بتاعتي، ادي الحد الاولاني فيها كسره حدود 5 س تربيع، مشتقتها ب 10 س، مفيش اي مشكله فيها، تمام. والداله بتاعتي هنا قاتا، الاشاره الموجب ديت نزلت زي ما هي، والقاتا اشتقاقها بقاتا زاطه بس بالناقص، ادي الناقص نزلت اهيت، وادي القاتا نزلت بنفس الزاويه بتاعت الداله المثلثيه اللي عندي فوق قبل ما اشتقها، نزلت قاتا زاطه، خلاص مفيش مشكله. اجي اشتق بقى الداله الزاويه المثلثيه، الاقي ان الزاويه بتاعتي عباره عن جذر، وانا عارف ان الجذر بتاعي يا شباب عباره عن شرطه كسر كده، واحط تحت 2 الجذر، الجذر بتاعي س ناقص 2، بحطه 2 جذر س ناقص 2، تمام. وفي طريقه ثانيه ان انا احول اللي هي زي ديت يا شباب، انا دلوقتي عندي س ناقص 2 ديت تحت الجذر، معناها ان هي س ناقص 2 اس نص، تمام كده اهو. لما اجي اشتقاها هتبقى عباره عن الاس القديم هينزل نص س ناقص 2، والاس القديم ده هطرح من واحد هيبقى ناقص نص. اجي ارجعها تاني يا شباب، تمام كده اهوت، هتبقى عباره عن النص ديت ادي الاثنين تحت زي ما هي، وديت هتبقى س ناقص 2 اس نص على 1. خلاص كده اهوت. طبعا انا نزلت ديت، يعني انا حطيت ديت عباره عن س ناقص 2 على 1 يا شباب، تمام. فقمت عاكس، قلبت. تعالوا واحده واحده، انا عارف ان هي ما تستاهلش بس معلش بقى دم وصلنا لها. ادي النص بتاعي اهوت يا شباب، تمام كده اهوت، وديت عباره عن س ناقص 1 كلها جوه القوس كده اهو، تمام. فبقوم قالب، هتبقى عباره عن 1 س ناقص 2، تمام. وديت هتبقى اس نص بعد ما قلبت بقى البسط والمقام، فبقلب الكسر الاس بتاعي بدل ما كان سالب بقى ناقص، تمام كده اهوت. 1 اس اي حاجه هيفضل زي ما هو بواحد، هيبقى عندي هنا الوضع كده يا شباب، ادي النص بتاعتي الاثنين هتنزل هنا اهوت، وس ناقص 2 اس نص يعني الجذر. خلاص كده يا شباب، ده لو انت عايز تقلبها العمليه اسيه وتعمل الوضع ده. احنا اشتقينا بالاسلوب دوت يا جماعه، زي ما قلت لك ان انت عندك طريقتين، يا اما بحفظ القانون دوت، ودي ما فيهاش اي حاجه، ودي بقت مسلمات ما تعتبرش حفظ، من الاساسيات اللي بنحل بيها على طول، او عايز تحولها للاسلوب ده حوله. طيب يا جماعه، هبتدي ننزل بعد كده اهوت، ال 10 س هتنزل زي ما هي، والموجب في الناقص هتديني الناقص هنا اهوت، وادي الزاويه بتاعتي قاتا زاطه اهيت، تمام كده، ودي تحت في المقام اتحطت تحت. بقى ده الشكل الترتيب الجديد يعني بعد ما عملنا الموضوع ده. نيجي بقى النقطه ثانيه في المساله رقم 6، هنا برضو مجموع دالتين يا جماعه هشتقهم. هشتق الداله الاولانيه، الداله الاولانيه خد بالك ان هي متغيره في س، يعني تمام كده، لكن الداله الثانيه ما فيهاش س اصلا، ده مقدار عادي يا شباب. قا باي، الباي ديت اللي هي ب 180، اكنه هنا بيقول لك قا 60، هتجيبها بالاله الحاسبه ليها رقم، تمام، ثابت يعني في الاخر مشتقته بصفر. خلاص، بس عشان تبقى واخد بالك من النقطه دي. حاجه اشتق المقدار ده عادي، دي داله القا، اشتقاقها قا ظا، تمام، قا نفس الزاويه وظا نفس الزاويه، واشتق بعد كده الزاويه بتاعت س على 3 اللي هي تلت في س يا شباب، المعامل بتاعها اللي هو تلت، تمام كده اهوت. اشتقت التلت س هتبقى بتلت، والسين خلاص راحت يعني، تمام، بقت اس صفر في المشتقه يعني قيمتها بواحد. وطبعا الداله الثابته بتاعتي ديت خلاص مشتقتها بصفر يا جماعه، بطلع التلت بتاعي قدام عادي خالص، تلت قا س على 3 ظا س على 3. قبل ما نبتدي نخش يا شباب على المثال رقم 2، المعاصر بيتدرج بينا في مستويات المسائل وفي الصعوبه بتاعتها. قبل ما نخش عايزك ايه تاخد بالك بس من نقطه معينه،
لما يجي يقول لي مثلا اوجد صاد شرطه للثلاث امثله اللي انا مديهم لك دلوقتي دول. بصوا يا شباب، اول حاجه مدين هنا جا س تربيع. طب ديت ما فيش اي مشاكل فيها، والله هقول له صاد شرطه بتاعتي بتساوي الداله بتاعتي هنا اللي اشتقها الجا، ومشتقه الجا جاتا، والزاويه هتنزل عادي. وبعد كده اشتق الزاويه هتبقى في 2 س تربيع اشتقاقها 2 س، وارتبها تبقى 2 س جاتا س تربيع. طب ده كلام جميل. اما يجي يقول لي اشتق حاجه زي كده بقى، جا تربيع س. يا جماعه جا تربيع س دي معناها ان الجا نفسها متربعه، يعني جا س في جا س، يعني جا س الكل اس 2 هنا يا شباب. فارجو انك ما تخلطش بين الامور، يعني جا س تربيع حاجه وجا تربيع س حاجه ثانيه. تمام كده؟ الزاويه هنا هي اللي متربعه، لكن هنا الداله نفسها هي اللي متربعه. دي اكنها مشتقه قوس يا شباب. اما اقول لك جا تربيع يعني اكنها مشتقه قوس، هي فعلا مشتقه قوس. تعالوا كده نقول صاد شرطه هنا هتساوي ايه؟ اول حاجه هشتق قوس، هنزل الاس القديم هينزل، وهيبقى عندي جا س. تمام؟ بقت 2 ناقص 1 بص 1، خلاص 2 جا س. بعد كده اشتق ما بداخل القوس. فين اللي داخل القوس؟ اللي هو جا س. مشتقه الجا س ايه يا شباب؟ جاتا س. والسين مشتقتها ايه؟ بواحد في واحد. خلاص بقت الشكل ده عندي. والله عايز تبسطه بقى اكتر لو انت يعني فاكر وكده، القوانين اللي احنا قلناها، جا س في جاتا س في 2 بيديني الكلام ده جا 2 س. ماشي يا شباب؟ القوانين اللي احنا حطيناها في الاول. الكلام ده ممكن تلاقيه في اختيارات، يعني هي الفكره في كده ان الشكل المعين اللي بيطلبه الحل بيحكمك بيه في الاختيارات للاسف. عشان كده يا جماعه احنا ممكن نحل المساله باكتر من طريقه، لا لشيء عشان تبقى فاهم احنا بنحل ازاي، وممكن في الاختيارات يجي لك ازاي. طب تعالوا هنا يا شباب، لما يجي يديني مساله زي ديت مثلا كده، لما يجي يقول لي صاد بتاعتي بتساوي ظ تكعيب س 6 س تربيع، اتفقنا ان الاس هنا على الظا على الداله نفسها، اكني بقول ظ 6 س تربيع في ظ 6 س تربيع في ظ 6 س تربيع. طبعا الكلام ده للتوضيح اللي انا بوريه لك دلوقتي يا باشمهندس، بس انت عارف على طول ان هنا عباره عن ظ 6 س تربيع كلها كده مرفوعه اس 3. تمام؟ اكني بشتق، هرجع تاني واقول بشتق القوس. مشتقه القوس ايه يا شباب؟ هنزل الاس القديم ده اللي هو هيبقى 3 ظ، وخليها يا سيدي جوه القوس زي ما هي 6 س تربيع. تمام كده اهو، كل اس تربيع الاس القديم ناقص 1. تمام؟ بقى 2 هنا، واشتق ما بداخل القوس هضرب في المشتق. مشتقه الظا هنا ايه يا شباب؟ ق تربيع. تمام كده اهوت. الزاويه بتاعتي 6 س تربيع، واشتق الزاويه بعد كده اللي هي في 12 س، وابتدي ارتبها. عايز تسيبها زي ما هي كده سيبها. وعلى فكره الكلام ده هنتعامل بيه في معادله المماس والعمودي، هتلاقيني بسيب الشكل، انا في الاخر عايز شكل مشتقه، لكن في اثباتات وبراهين معينه بيطلبها لازم تبتدي تعيد الترتيب والكلام ده كله. تعال نرتبها مش هنخسر حاجه. طلع 12 س ديت قدام هتبقى 12 في 3 ب 36 س. تمام كده؟ الظا تربيع نظبطها بقى، بلاش هنا كده انها تبقى على قوس، تبقى كده شكلها اظرف. ظا تربيع 6 س تربيع في ق تربيع 6 س تربيع. تعالوا يا شباب نرجع بقى لاول مساله معانا هنا اهوت، ونبتدي نشوف الحلول بتاعتنا. اول حاجه هنا ظريفه ما فيهاش فيها اي حاجه، وضحنا فكرتها في الشرح اللي فات في الدقيقه اللي فاتت. وهنا عباره عن مجموع دالتين. طيب الداله الاولانيه يا شباب عباره عن ظ 6 س تكعيب زائد ظ تكعيب 6 س. واضح هنا اهوت ان زي ما بقول لك دي مشتقه، هتبقى مشتقه قوس، لان ديت كلها كده عباره عن ظ 6 س ومرفوعه الاس 3 كلها. خلاص كده يا جماعه؟ فنيجي كده خليها كده، ايوه. ناخد الصاد شرطه بقى يا شباب، اخدها للداله الاولانيه. والله الظاطه بتاعتي بتطلع لي الناقص، وانا عارف ان الظاطه مشتقتها بقاتا تربيع، قاتا تربيع و6 س تكعيب، بنزل بالزاويه زي ما هي واشتق الزاويه بعد كده 6 س تكعيب هيبقى مشتقتها 18 س تربيع. خلاص ده دي المشتقه ديت يا شباب بتاعت الايه الحد الاولاني هنا ده. خلاص كده اروح بقى اشتق ديت عباره عن مشتقه قوس. الاس هنا 3 بنزله في ظا 6 س، والاس الجديد بقى 2 على القوس، واشتق ما بداخل القوس. هنا ظا هتطلع لي ناقص، والظا مشتقتها ناقص قاتا تربيع 6 س، الزاويه زي ما هي. وبعد كده اشتق الزاويه دي يا جماعه 6 س هتديني 6. اعيد الترتيب يا شباب. تمام كده اهوت. هيبقى عندي الوضع كالتالي، اللي هي 18 س تربيع دي هطلعها قدامها في الناقص، هتبقى ناقص 18 س تربيع في قاتا تربيع 6 س تكعيب. وهنا اهوت هطلع المجموعه ديت كلها قدام. تمام؟ هطلع ال6 خلاص مفيش مشكله، ال6 دي مضروبه في الناقص دوت، والناقص ده هيضرب في الموجب ديت. تمام؟ هيديني
ناقص 18. عندي هنا موجب 3 في ناقص في 6. معلش هي بايخه شويه بس عادي، الموضوع مش هياخد منك اي حاجه، بياخد مني انا وقت عشان انا اللي بشرح لك. خلاص كده يا شباب، طلعت ناقص 18 زاتا تربيع. زاتا تربيع بنزل بقى التربيع هنا على الزاتا، عايز تكتبها على القوس زي ما هي مفيش اي مشكله. تمام، ومش فارقه بقى، حطيت القاتا تربيع قبليها هنا اتضربت في 18 والزاتا دي تربيع هي اللي جت ورا دي قبل دي، أو مش هتفرق خالص يا شباب، لحد ما نشوف الاختيارات مثلا لما بتجي لنا مسائل بنتعامل معاها ازاي. تعالوا يا شباب نشوف المثال رقم 2. هنا حاصل ضرب دالتين يا شباب، بشتقهم ازاي؟ هنا بيقول لي ص بتساوي س اس 4 في زاتا 5 س. ادي الداله الاولانيه س اس 4، وادي الداله الثانيه زاتا 5 س. اتفقنا يا شباب ان انا بنزل واحده زي ما هي ثابته، تمام كده، س اس 4 اهي نزلت، وبشتق الثانيه الزاتا هتديني ناقص. خلاص كده الزاتا هتديني ناقص فيها حرف الت، ادتني الناقص، والزاتا مشتقتها قاتا تربيع. خلاص كده يبقى انا اشتقتها زاتا 5 س ناقص هيديني مشتقه ناقص قاتا تربيع 5 س، واشتق ال 5 س بعد كده هتديني الخمسه. خلاص اشتقيت الزاويه بعد كده، اشتق الداله وبعدين اشتق الزاويه. خلاص كده انا خلصت من الموضوع ده. بعد كده يا شباب انا ثبت دي ونزلتها، يبقى الدور على ديت انزلها ثابته هي كمان. زاتا 5 س هتنزل زي ما هي، واشتق اللي جنبها بقى اللي هي س اس 4 هتبقى 4 س تكعيب. بتعيد الترتيب هنا مفيش اي مشاكل، بناخد الخمسه ديت هتطلعها قدام مع الناقص ديت يعني تمام، هتبقى ناقص 5 س اس 4 في قاتا تربيع 5 س، وهنا هنطلع 4 س تكعيب قدام الزاتا 5 س. خلاص كده يا جماعه انتهت المساله دي. طب تعالوا نشوف المساله رقم 3. هنا مشتقه قوس، هنا حاجه مباشره على طول، تمام كده. فهنا بيقول لي ص بتساوي 5 ناقص 3 قاتا س، ده كله جوه القوس، والقوس مرفوع لاس 4، فاشتقاق عادي جدا. بنزل الاس يا شباب، تمام كده اهوت، بينزل قدام القوس، تمام، والقوس بياخد درجه اقل. خلاص، وبعد كده اشتق ما بداخل القوس. فين اللي جوه القوس عندي؟ الخمسه مشتقتها بصفر، وناقص 3 قاتا س. الناقص 3 يا شباب هضربها في مشتقه القاتا س. طيب القاتا س هتبقى مشتقتها ايه؟ والله دي فيها حرف الت، هتديني ناقص قاتا زاتا، تمام، ناقص قاتا زاتا س، قاتا س زاتا س، ومشتقه السين لما اجي اشتق الزاويه بواحد، فخلاص كده تمام. بتعيد الترتيب مفيش اي مشكله، هيبقى عندك 4 هنا ومضروبه في 5 ناقص 3 قاتا س كل اس 3، وطبعا ديت يا شباب ناقص 3 في الناقص ديت بقت ب 3 قاتا س زاتا س. خلاص كده بتطلع الثلاثه من هنا وتضربها في الاربعه المعامل اللي قدام خالص ده، هتبقى 12، وتطلع دي كلها، طلعها كلها يا سيدي مش هتفرق، او عايز تحطها مكانها وتطلع 4 في 3 دي بس قدام ديت زي دي. خلاص كده. طيب تعالوا يا شباب للمساله دي، ما فيهاش اي حاجه، حصل ضرب دالتين ودوال سلسه جدا، مفيش اي مشاكل عندي. نفس الفكره عندي دالتين بضربهم في بعض، بنزل واحده اهيت اللي هي الاولى في مشتقه الثانيه ومشتقه الثانيه في الاولى. خلاص نزلت الجاسين يا شباب زي ما هي، واشتق القاء مشتقتها تبقى قاظه، تمام. ادي القاظه نزلت اهيت وبزاويتها، وبعد كده اشتق الزاويه 3 س تبقى مشتقتها 3. خلاص خلصنا من النقطه دي. بعد ما نزلت الجا وثبتها هنزل القاء 3 س نفسها، بنزلها تمام كده اهوت، اثبتها واضربها في مشتقه اللي جنبها الجا س، هتبقى مشتقتها جاتا س. خلاص كده انا جبت المشتقه كلها، كل اللي فاضل بعد كده ترتيبات مش اكتر. الثلاثه ديت هجيبها قدام، تمام، هتبقى 3 جا س ق س ق 3 س ظ 3 س. وهنا اهوت يا شباب هنا ما فيهاش اي مشاكل، هي مترتبه لوحدها عادي. عايز تجيب الجاتا س هنا ديت قدام القا 3 س ديت زي دي عادي خالص، ما فيش اي مشاكل فيها. المساله رقم 5 المعاصر، انا يعني هوضح لك فكره حل المعاصر، ما فيش اي حاجه، وده حل تقليدي جدا. وهوريك انا حل تاني ذكي بنستخدم فيه التطبيقات او المتطابقات المثلثيه اللي وريتها لك المحاضره اللي فاتت. الكلام ده هيفيدنا في حاجات كتيره جدا يا جماعه. بصوا يا شباب هنا اهوت، انا دلوقتي لما بيبقى عندي الصاد بتاعتي عباره هنا عن اسم الدالتين، داله بسط وداله مقام. خلاص كده، فاما باجي اعمل المشتقه بتاعتي دي كانت الصاد نفسها الداله، هعمل المشتقه بتاعتها ايه؟ بعمل ايه؟ بربع المقام، ومره اسحبه كده يا شباب، اسحبه هنا كده اهوت زي ما هو ثابت 1 زائد زاتا س، واضربه في المشتقه بتاعه البسط. مشتقه البسط هنا ايه بقى؟ انا طلعت هنا المقام زي ما هو واضربه في مشتقه البسط. البسط بتاعي والله الواحد ديت هيبقى مشتقتها بصفر، وعندي الناقص ديت خليها يا عم على جنب زي ما هي. الزاتا نفسها مشتقتها بايه يا شباب؟ ناقص قاتا تربيع، هيبقى عندي ناقص في ناقص. خلاص كده اللي هتبقى ايه؟ زائد قاتا تربيع. طيب انا كده عملت الجزء دوت. الجزء الثاني بحط علامه ناقص بينهم، ناقص، تمام، واطلع هنا بقى المقام المره اللي فاتت طلعته من غير ما اشتقه، اطلعه هنا باشتقاقه. طب هنا يا شباب الواحد هيبقى مشتقتها بصفر، والزاتا س هتبقى مشتقتها ناقص قاتا تربيع س، ومشتقه السين بواحد. خلاص كده يا شباب، يبقى انا كده طلعت الداله ديت فوق كمشتقه، وضربتها في البسط 1 ناقص زاتا س
المره دي نزلته زي ما هو، المره اللي فاتت كنت اشتقيته، المره دي خلاص هينزل زي ما هو. تمام كده، ونعدلها بس سنه كده، ايوه. ونكمل بقى ايه يا شباب، كل اللي فاضل لي هنا بس مساله ترتيبات مش اكتر. إيه اللي هيحصل ان انا هظبط والله الناقص في الناقص هتبقى قاتا تربيع، بقت عندي هنا قاتا تربيع مضروبه في 1 زائد ص س القوس دوت يعني، وهنا اهوت الناقص في الناقص برضه هيديني قاتا تربيع س في 1 ناقص ز س. هلاقي قاتا تربيع عندي قاتا تربيع س مشترك، هاخدها كعامل مشترك، هيتبقى لي هنا 1 زائد ز س وهنا 1 ناقص ز س. خلاص كده يا شباب، انا حطيتهم لك جوه اقواس عشان انت ما تلخبطش، لكن الز س هتطير الز س وهيتبقى لك 1 زائد 1 ب2. هيبقى عندي في البسط هنا اهوت كده اهوت الليله دي كلها ترسى على 2 قاتا تربيع س، والمقام ما فيهوش اي حاجه زي ما هو 1 زائد ز س الكل تربيع، القوس كله تربيع. كلام جميل، ده الحل اللي موجود في المعاصر. بص يا شباب، وما فيش اي مشاكل فيه، لان انا بقول لك انا مش في مساله اختيارات دلوقتي، احنا بنتعلم طرق حل يا شباب. الحل الثاني بقى عايزك تفتكر حاجه معينه. بص يا شباب، بس خليك هنا معايا على الناحيه الشمال دي، افتكر ان ق س هي مقلوب الجتا. تمام، يعني ان انا اجي اضرب ق س جتا س هيديني 1. طب القتا س في جا س تمام هيدوني 1، لان القتا مقلوب الجا او الجا مقلوب القتا، الظا مقلوب الزتا او الزتا مقلوب الظا، عادي خالص. فالظا س زتا س بيدوني 1. انا بقول كده ليه يا شباب؟ انا دايما العين بترتاح لمنظر الجا والجتا والظا، الدوال الاساسيه. المقلوبات دي بتبقى سخيفه شويه يعني رخمه، فزي ما بقول لك قبل كده اللي هو الطبيعه يعني كده وقت ان انت بتحب الجمع اكتر من الطرح، بتحب الضرب اكتر من الاسم. ويا سلام في موضوع الاشتقاق بالذات لو تهرب من الضرب والاسم والكلام ده كله، وده اللي هنعمله في الحل الثاني بتاعنا ده يا شباب. انا عندي الداله الاساسيه اللي هو مديها لي 1 ناقص ز س على 1 زائد ز س. طب والله انا لو جيت دلوقتي وضربت في الايه، في المقلوب بتاع الزتا ده، هضرب هنا هو البسط في ز س وهضرب المقام في ز س. انا عملت حاجه يا شباب؟ ز س على ز س بواحد، انا ما عملتش حاجه، بس هدخل الز س هنا دلوقتي لما اضربها في الواحد تمام هتديني ز س، والظا في الزتا هتديني 1، هيبقى ز س ناقص 1. وتحت هنا نفس الفكره، الز س هتضرب في الواحد هتديني ز س، والظا في الزتا هتديني 1، يبقى زائد 1. خلاص كده بقى المقام مع البسط عندي ز س ناقص 1 والمقام ز س زائد 1. طب انا هعمل حاجه ليه بقى؟ انا عايزك ترجع بقى معايا هنا وتفتكر. انا يا شباب كنت بقول ظ ا زائد ب، بقول لك افتكرها بالشكل ده، ان انا اكني بوزع الظ ا على والظ ب، بوزع الظ على القوس دوت باشارته، فكان بيديني ظ ا زائد ظ ب. الكلام ده في المحاضره اللي فاتت يا جماعه. وتحت هنا دايما الواحد دي كانت بتبقى ثابت كده كده، كان بيبقى فيه هنا حاجه اسمها 1 وناقص، هنا الاشاره بتتغير، الاشاره هنا كانت موجب احترمتها في البسط، وتحت بغيرها واضرب الاثنين في بعض بقى، بدل ما انا هنا كنت جامعهم على بعض لا ضربتهم في بعض وغيرت الاشاره قدامهم، وهنا الواحد ده دايما ثابت. تعالوا هنا يا شباب كده، انا دلوقتي الشكل بتاعي في الداله بتاعتي ديت لما وصلت للشكل ده ظ س ناقص 1 ظ س زائد 1، انا نفسي احط الواحد ده قدام. يا عم حطه قدام، خد الناقص هنا اهوت عامل مشترك وظبط هيبقى عندك الوضع كده 1 ناقص ظ س، وهنا انا خدت الاشاره هنا من البسط يا شباب، والمقام زي ما هو عادي خالص ظ س زائد 1 هي 1 زائد ظ س. الجمع عمليه تبادليه وتبديليه مفيش اي مشاكل فيها. برضو الكلام جميل. طب الواحد هنا انا عارف انه ثابت يا جماعه، ما بقربش منه، مش هعرف اعمل فيه حاجه، بس انا عارف ان الواحد اللي فوق ده اكيد تبع الداله في الظا. انهي الظا ايه يا جماعه اللي يديني 1؟ انهي زاويه اللي الظا بتاعتها تديني 1؟ اللي هي ظا 45. تمام كده، الظا 45 بتديني 1. هظبط برضو شكل الداله، كل ده انا في الداله يا جماعه، انا بظبط شكل الداله صاد، انا لسه ما دخلتش في المشتق. بصوا هقول ان الصاد بتاعتي هتساوي ناقص اهي بره ظا 45 ناقص ظا س على 1 زائد ظا 45 في ظا س، مفيش اي حاجه. تمام، الموضوع بعد كده هيتحول معايا لايه بقى؟ اقدر اقول ان الشكل ده كده بيعبر لي عن الشكل ده، صح كده يا جماعه؟ صح ولا انا غلطان؟ والله دوت المفكوك بتاع ادي الناقص انا نزلتها تحت زي ما هي، ماليش دعوه بيها. والجزء ده كله كده يا شباب عباره عن ظا 45 نزلت اهيت والسين اهي والاشاره بينهم اهيت ناقص. تمام، فانا حولتها للشكل ده. تعالى بقى اشتق لي الداله دي. فرق كبير بين اشتقاق الداله دي، هي ممكن تاخد معاك شويه وقت بس هتاخد وقت اقل من ان نعمل مشتقه بسط ومقام، واحتمال الاخطاء فيها اقل. المهم يا شباب انا لما اجي اخد المشتقه دي عباره عن مشتقه الظا، اولا الناقص ديت نزلت زي ما هي،
ناقص واحد معامل ناقص واحد نزلته زي ما هو. الظا مشتقتها ايه يا شباب؟ ق تربيع، والزاويه زي ما هي 45 ناقص س، واخش بقى اشتق الزاويه. 45 دي ثابت سواء كانت بايعه على 4 او 45 كده كده ثابت مش متغير في السين، اشتقاقها بصفر، والناقص س اللي هي اشتقاقها بناقص واحد. بقى عندي هنا ناقص واحد يا جماعه، في الناقص اللي بره دي هتديني ق تربيع 45 ناقص س. تمام. عايز تكتبها بالشكل ده ماشي، عايز تكتبها بالشكل ده ماشي، والشكل ده افضل طبعا اللي انا عملته هنا اهو. ده حل تاني يا جماعه، وجربوا حط مكان السين اي رقم انت عايزه هنا اهوت، اي زاويه انت عاوزها وعوض بيها برده هنا اهوت في المشتقه اللي المعاصر حاططها واللي انا عملتها لك برده، هتلاقي القيمه واحده عشان بس لو في حد قلقان او اي حاجه. طيب تعالوا المساله الثانيه دي، بس هي شكلها معقد شويه، بس هي الفكره كلها في ايه يا جماعه؟ ان دي كلها داله، انا اسف، الزاويه نفسها عباره عن داله مثلثيه، بدل ما كان هنا يجي يقول لك جا س جا 3 س، لا ده الزاويه نفسها بقت داله مثلثيه، بقى محطوط هنا قاتا او ظا او جتا، اي داله يحطها لك هنا مش مشكله. الاشتقاق بتاعي هيمشي طبيعي جدا وعادي جدا، مفيش اي حاجه جديده. الداله اللي انا بشتقها ايه يا جماعه؟ الجا، مشتقتها ايه؟ جتا، ادي الجتا نزلت والزاويه تنزل زي ما هي، ده اللي احنا بنقوله. وبعد كده اخش ايه؟ افصص في الزاويه، ادي الزاويه بتاعتي هشتقها. طب دي طلعت داله مثلثيه، الزاويه طلعت داله مثلثيه، القاتا اشتقاقها بايه يا شباب؟ ناقص قاتا الزتا. تمام، ناقص قاتا 5 س تكعيب زتا 5 س تكعيب، نفس الزاويه. وبعد كده اروح اشتق ال 5 س تكعيب اللي هي 15 س تربيع، واللي هيبقى فاضلك بعد كده موضوع ترتيب مش اكتر. تمام كده يا شباب، ادي الناقص بتاعتي اهيت 15 س تربيع، طلعتها بس قدام وخلاص بقى عادي كده عادي خالص، بتحط الترتيب بتاعك وكده. نبتدي نخش على باقي الامثله باذن الله. في المثال رقم 3 هنا يا شباب، هو ده كله تمهيد للدرس الثاني بعد كده، اللي هو قاعده السلسله وداله السلسله واشتقاقها والداله البارامتريه والضمنيه والكلام ده كله. بس انا مش هعقد الموضوع هنا اهوت، وهعوض تعويض مباشر عادي جدا. خدوا بالكم يا شباب، لما تبقى الصاد داله في العين والعين نفسها بعد كده داله في السين، دي حاجه انا بسميها داله السلسله، وانا ما يهمنيش والله المسميات دي، بس ما فيش مانع ان انت تبقى عارفها، لان انا هخليك تعرف ازاي الاشتقاق. يعني بجد الدرس الجاي هيعجبك جدا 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 يعني، وهتفهمه باسلوب تاني خالص غير اي حد تاني شرحه. طيب بصوا يا جماعه، لما يبقى عندي الداله بقى نفسها، الصاد داله في السين والعين داله في السين، يعني ديت كانت داله في العين وبعدين العين داله في السين، دي اسمها داله سلسله، حاجه عامله زي السلسله. لكن هنا ما فيش سلسله، يعني في وسيط، هتلاقي ان السين وسيط بين الصاد وبين العين، عشان كده بنسميها داله او بارامتريه. البارامتر هنا اللي هو السين نفسها اللي هو الوسيط. سيبنا من الكلام ده كله، هو الراجل هنا بيقول لي ايه دلوقتي؟ هنجيله بالتفصيل طبعا الدرس الثاني. الصاد بتساوي جذر 14 ناقص 5 عين، ماشي، وقال لي ان العين نفسها بتساوي زاتا 2 س، وبعد كده طلب مني الطلب ده ان اثبت الايه المعادله اللي هو حاططها تحت دي. طب تعال نجيب الاول ايه د ص د س اللي هي موجوده في المعادله عندي، وبعد كده اشوف هعوض ازاي. انا عندي والله دلوقتي ان الصاد بتساوي 14 ناقص 5 عين والعين بتساوي زاتا 2 س، قمت حاطط العين مباشره، ما فيش اي مشكله، مش هعمل له هنا قاعده السلسله ولا الكلام ده كله ولا الاسلوب المعاصر حل بيه، وبعد كده ايه يحلها ربنا في الدرس الثاني، هنشوف البدع يعني في المسائل دي. فالصاد بتاعتي يا شباب هنا هتساوي 14 ناقص 5 زاتا 2 س تحت الجذر. هاجي اشتق الجذر عشان اجيب ده صاد ده س، هشتق الجذر، وانا عارف ان اشتقاق الجذر يا جماعه تمام كده اهوت عباره عن داله كسريه، في المقام تحت بيبقى 2 الجذر وفوق مشتقه ما بداخل الجذر. ادي الجذر بتاعي يا شباب بحطه مضروب في 2 تحت، 14 ناقص 5 زاتا 2 س بضربه في 2 تحت زي ما هو، واخد اللي جوه ده بقى واشتقه فوق. تمام، مشتقة ما بداخل الجذر اللي هو ال 14 ناقص 5 زاتا 2 س بطلعها في البسط فوق. تعال اشتق لي، هتلاقي ال 14 دي اشتقاقها بصفر، والناقص 5 هتضرب في المشتقة دي. طب المشتقة دي يا جماعه زاتا 2 س، الداله اللي بشتقها هنا الزاتا هتديني ناقص قاتا تربيع 2 س، واشتق ال 2 س بعد كده هتديني 2. تمام. طيب انا عندي ناقص 5 مضروبه في ناقص قاتا تربيع، خد بالك من النقطه دي، يعني اما اجي اظبط المقدار اللي فوق ده هيبقى عندي كده اهوت، انا طيرت الاثنين مع الاثنين هنا. تمام، فبقى لي بقى ناقص 5 في ناقص 1 بقت 5 قاتا تربيع 2 س على الجذر بتاعي. تمام كده، وبعد كده الراجل بيقول لي عوض لي عند الس بتساوي باي على 8، اثبت لي الكلام ده. طيب وانا في جوه المشتقه بتاعتي د ص على د س هعوض عن الس بتساوي باي على 8. خلاص، يبقى 5 قاتا تربيع 2 س اللي انا جبتها هشيل كل س واحط مكانها باي على 8. تعالوا كده يا شباب، هيبقى 5 قاتا تربيع 2 في باي على 8،
ونفس الكلام هنا هو تمام. هنبتدي نظبط الامور بتاعتنا. خدوا بالكم يا شباب، 2 باي على 8 يعني هي باي على 4، الباي بتاعتي ب 180 يا شباب، يعني باي على 4 ب 45 درجه. لما اجي اجيب القطا دي عايز تجيبها على الاقل حاسبه اجيبها مباشره مفيش مشكله. القطا دي اللي هي مقلوب الجا تمام كده اهوت، وجا 45 وجات 45 بيساوي 1 على جذر 2، يعني ما فيهاش اي توهان. والظا بتساوي الزتا بتساوي 1، يعني 45 دي من اسهل الدوال يعني واجملها، من اسهل النسب المثلثيه يعني، او الزاويه المثلثيه اللي بتجيب لها النسب بتاعتها. طيب يا شباب انا عندي الوضع دوت خلاص، هتيجي تعويض مباشر بقى هنا اهوت عادي خالص. هتلاقي المقدار ده كله انا حاططها لك على هامش هنا اهوت، ان الجا 45 وجات 45 بواحد على الجذر 2. اما تيجي تجيب المقلوب بتاع الجا 45 هيديك جذر 2 ربعها هتديك 2، وهكذا يا شباب. هيبقى 5 في الاثنين بتاعتي هتديني 10. وهنا اهوت لما اجي اعوض عن المقدار ده كله هيديني 1، 14 ناقص 5 ب9 تحت الجذر، يبقى 10 على جذر 9 يعني 10 على 3. المشتقه بتاعتي بتساوي 10 على 3 يا سيدي عادي بقى. وادي دي معكوس ضرب هيبقى 3 د ص على د س بتساوي 10، يعني 3 د ص على د س ناقص 10 اللي هو عاوزها بتساوي 0. ما فيهاش اي حاجه المساله ديت يعني. خلاص كده يا شباب. تعالوا نخش على المساله رقم 4. اما يقول لي اوجد ميل المماس لمنحنى الداله كذا، اللي هي الداله بتاعتي هنا يا شباب اللي هي ق س زائد ظ س. احنا في اول المحاضره ديت يا شباب وضحنا شكل الرسومات ايه، وعلى الجيوجبرا والكلام ده كله، جبنا المجال والمدى وعشنا حياتنا. هنا الراجل بيقول لي عايز بقى المشتقه. هو قال لي ميل المماس يا شباب، خد بالك من ميل المماس لاي منحنى معناه المشتقه الاولى للمنحنى، او ممكن يجي يقول لك معدل تغير المنحنى عند النقطه الفلانيه. معنى كده ده كله معناه ميل المماس، معناه المشتقه الاولى. دي كلها معاني واحده يا شباب. ممكن يجي يلعب معانا لعبه كده يقول لي اوجد معدل تغير ميل المماس. ميل المماس في حد ذاته يا شباب يعني معدل تغير المنحنى. لما يجي يقول لي معدل تغير المنحنى المماس بقى، انا جبت دلوقتي المماس اللي هو يعتبر المشتقه الاولى. اما يجي يقول لي معدل التغير، كلمه معدل التغير ديت يعني مشتقه، معنى كده انه بيقول لي هات المشتقه الثانيه. زي ما بقول لك هنا من الاخر، معدل تغير يعني مشتقه، معدل تغير المنحنى يعني هات لي ميل المماس يعني هات لي المشتقه الاولى. ما يقول لي معدل تغير ميل المماس يعني هات لي المشتقه الثانيه. الراجل هنا بيقول لي يا شباب انا عندي الصاد بتاعتي بتساوي د س زائد، او اللي هي الصاد بتساوي د س بتساوي ق س زائد ظ س. هنشتق عادي جدا يا شباب. القا بتاعتي ديت لما اجي اشتقها هتديني ق ظ تمام، ق س ظ س، ومشتقه السين بواحد خلاص كده، والظا بتاعتي اشتقاقها ق تربيع س. جميل كده يا جماعه. وبيقول لي عوض لي والله عندي النقطه الفلانيه اللي هي 0 و1. خدوا بالكم يا شباب انا دلوقتي جبت المشتقه بتاعتي، هل المشتقه بتاعتي طلع فيها صاد هنا اهو؟ الكلام ده هيطلع في الدرس الثاني. يعني انت كل اللي موجود عندك هنا السين، هو اداك هنا النقطه بتاعتك اللي هي 0 و1، انت مش هتستخدم منها غير الصفر بس، مش هتستخدم غير الصفر بس، لان السين هنا بتساوي 0 والصاد بتساوي 1. انت هنا ما قابلكش اي صادات خالص. خلاص كده، فبتعوض عادي جدا. لو كان قابلك صاد كنت هتعوض عنها بواحد، ما قابلكش، فهتقول لي ق صفر في ظا صفر تمام زائد ق تربيع صفر تمام كده اهوت. يعني ديت المفروض اشيلها بقى واحط هنا ايه صفر. خلاص كده يا شباب. القا بتاعتي مضروبه في الظا هتديني الكلام ده، هيديني صفر زائد الواحد، القا تربيع هنا اهوت الصفر هتديني واحد. خلاص كده يا جماعه، ما فيش اي حاجه المساله دي على فكره. يعني تعالوا بس قبل ما ننقل تعالوا نشوف على الجيوجبرا يا شباب. انا دلوقتي خدوا بالكم يا جماعه، الوضع عندي كالتالي. عندي تعالوا هو ادي القا بتاعتي. القا يا جماعه اللي هي مقلوب الجتا، قا مقلوب الجتا. معلش الواحد بيفضل يتلخبط شويه بين المسميات والكلام ده، بس ادي الجتا بتاعتي يا شباب. الجتا بتاعتي الداله الزوجيه بتاعتي اللي هي بتبتدي من الواحد على محور الصادات تمام، عكس الداله الجايبيه اللي هي الجيب الجا نفسها بتبتدي من الصفر. ادي الجتا بتاعتي يا شباب. والقا اللي هي المقلوب بتاع الجتا بيبقى على ظهرها بالشكل ده. طيب نخفي دلوقتي الجتا، خفيناها، واللي موجود معايا دلوقتي القا. هرسم لك الايه الجا، ادي شكل الجا. الظا انا اسف يا شباب، انا دلوقتي معايا القا والظا. لما اجي اجمعهم على بعض يا جماعه هيدوني داله شكلها ايه. خد بالك الداله الجديده اللي ظهرت معايا جايه من ما لا نهايه لناقص ما لا نهايه. بص عامله انفلوب، يعني واخده كده اهوت الاثنين لما بيتجمعوا مع بعض جايين من ما لا نهايه. هو الصح هقول لك من هنا بقى، واحنا ماشيين من الشمال لليمين، جايه من ناقص ما لا نهايه واخداهم كده اهوت وجايه وكده اهوت. هيبقى في جزء موجب مع جزء سالب بيتجمعوا مع بعض مش عارف ايه. المهم لحد ما يجوا الاثنين مع بعض كده اهوت ويدوني لحد ما لا نهايه، اللي هو الخط الايه الاسود التخين بتاعي دوت، اللي هي الداله اللي عايز
يجيب لي عندها عند النقطة صفر وواحد. ادي النقطة صفر وواحد يا شباب، وادي ميل المماس بتاعي تمام كده اهوت، هيبقى شكله عامل كده اهوت. وادي الميل نفسه اللي هو طلع بواحد. الميل عبارة عن فرق الصادات على فرق السينات يا شباب. الفرق الصادات عندي هنا بواحد والسينات بواحد، تمام كده يا جماعة. عشان كده الميل بتاعي طلع بواحد، اللي هو بيساوي دلتا صاد على دلتا س، بيساوي واحد على واحد، واحنا طلعنا بواحد. طيب يا شباب نخش على المسألة رقم 5. ما فيهاش حاجة برضو. الراجل هنا مديني الدالة بتاعتي ديت، قال لي الصاد بتساوي قاتا نون او قاتا مرفوعة الأس نون يعني للزاوية س، وقال لك اثبت لي الإثبات دوت د صاد على د س. ده معناه يا شباب ان انا هروح اجيب المشتقة الأولى للدالة دي. طب ادي الدالة بتاعتي، وخد بالك انا قلت لك قبل كده لما اي دالة مثلثية عندك مرفوعة الأس معين يا ريت تدخلها جوه القوس وترفع القوس كله للأس ده. هنا مرفوعة أس نون، هرفع هنا الأس نون، وادي الدالة كلها دخلت جوه. اشتق لي بقى، هنزل النون تمام كده اهوت، نزلت، والنون هتنقص درجه، النون القديمه يعني هيبقى ناقص نون ناقص واحد، وادي القوس يا جماعه زي ما هو. بعد كده نشتق ما بداخل القوس، اللي جوه القوس هنا ايه؟ قاتا. مشتقة القاتا يا شباب ناقص قاتا زتا، تمام. هنبتدي نظبط، هنطلع الاشاره دي بره كده، هيبقى ناقص نون وقاتا س زتا س في قاتا نون ناقص واحد، تمام كده اهوت. هبتدي انزل دي بقى هنا كده على الايه؟ اطلعها من بره القوس، تمام. هاجي الاقي يا شباب ان انا عندي قاتا س، القاتا دي مرفوعه الاس واحد، تمام، والقاتا دي مرفوعه النون اس ناقص واحد، قاتا نون ناقص واحد. فهعمل ايه يا شباب؟ هاخد القاتا س اساس، تمام، واجمع الاسس. الاس هنا كان بواحد والاس هنا بنون ناقص واحد، واحد زائد نون ناقص واحد، واحد ده هيروح مع الواحد ده، هيتبقى لي هنا اهوت قاتا س كلها مرفوع لأس نون او قاتا نون س. خلاص كده يا شباب، وضحت النقطه دي اللي هي ديت يا جماعه. بقى عندي ناقص نون قاتا نون او قاتا مرفوعه لأس نون للزاويه س زتا س. بص يا شباب، لو تفتكر في الاول خالص الصاد نفسها كانت عباره عن قاتا س كل أس نون، اللي هي دي يا جماعه. يعني من الاخر كده هشيل دي واحط مكانها صاد، هيبقى ناقص نون، وديت هتنزل صاد، ودي زتا س زي ما هي. خد بالك في الطرف الايمن كان هنا في د ص على د س، هبتدي اودي دي كلها في الطرف الايمن كده اهو، واخليها معادله صفريه. هيبقى عندي د ص على د س، تمام، واودي ديت باشاره مخالفه هتبقى زائد نون ص مضروبه في زتا س، وهو ده اللي هو عايزه، وهي ما فيهاش اي حاجه المساله دي. طيب يا شباب كده نكون خلصنا الحمد لله على خير المساله بتاعتنا، الدرس الثاني او المحاضره الثانيه ديت. ان شاء الله الدرس اللي جاي هيكون حل التمرين دوت بالكامل. بصوا يا جماعه، خدها مني نصيحه، الدرس ده والدرس اللي جاي التمرين واحد والتمرين اتنين، لو فهمت الاشتقاق الضمني والبارامتري واشتقاق السلسله اي مكان المسمى، لو فهمته صح وهنبتدي نخش فيه بتفاصيل جميله جدا، مش هيقف معاك اي حاجه في المعدلات الزمنيه، في التطبيقات، في الكلام ده كله، في باقي الثلاث دروس الجايين. هي من الوحدات الرخمه شويه، بس والله في منتهى المتعه، التفاضل مفيش اروع منه يا جماعه، تمام. طيب يا جماعه نكون كده نهينا على خير المحاضره بتاعتنا ديت او الدرس بتاعنا دوت، ونتقابل الدرس الجاي ان شاء الله على خير.